باهي. مرحبا بكم الكل، نحب نرحب بالحضور، شيء يشرف ويشره. مرحبا بكم. نحب قبل كل شيء نعرف بروحي، علاء الدين غنيمي، توا متصرف مستشار في المعهد العالي للرياضة والتربية البدنية بقصر سعيد. نعمل دكتوراه في العلوم الانسانية والاجتماعيه، معناتها وال spécialité بتاعي ان شاء الله في ال psychologie du sport. Donc اليوم تعرفوا الوضعية هذه، نتمنى لتونس الخير ان شاء الله، ونتمنى يعني قبل كل شيء نترحموا على توانسة اللي توفاو، وان شاء الله الناس كلها نقولوا نحن صحابه وتتعدى ان شاء الله، والناس كلها ترجع للحالة الطبيعية اللي كنا عليها ان شاء الله. علي عايش خويا، قرب الميكرو، قرب الميكرو بالكدا بالكدا، خاطر الاولاد بعثوا لي الصوت. قربوا ال maximum. Normalement هكا خير. ممتاز، تفضل خويا. ممتاز، باهي. Donc voilà, je vais présenter يعني ce modeste travail باش يعني نتعداو هالمده دي نتاع ال confinement، وان شاء الله نحققوا le plus possible يعني la satisfaction aussi bien des entraîneurs que des joueurs, même حتى les organismes sportifs الكل. وهذه مبادرة طيبة من ال groupe، نشكركم برشا برشا. Donc باش نبداو في الموضوع ان شاء الله. Je vais partager يعني le travail ici. نتصور l'écran واضح للناس الكل. حاتم ممكن تقول لي l'écran واضح؟ C'est bon. واضح، كنت مسكر الميكرو باش ما نقلقش. باهي. Tout d'abord, je vais présenter le thème. J'ai choisi يعني la forme تاع une question. Semble-t-il nécessaire de mettre en avant l'aspect mental en cette période de confinement chez les sportifs? Bien sûr, لهنا يعني نحكيو على les footballeurs. Nous allons voir يعني la suivi psychologique et le coaching mental. Bien sûr, باش نعطيكم لمحة على ال plan. وعلاه باش نقص عليك خويا، لو تعمل مزية تبعث لنا على الواتساب، خاطر انا نحب نحل على ال ordinateur، ممكن ثم ناس كيفي. OK، مش مشكل تخسر يعني. اي مش مشكل. D'accord, OK. توا كنت نجم. D'accord. يا حاتم، je vais vérifier يعني ال version الاخرى دي enregistrée ولا دقيقة ولا لا. باهي. Voilà, normalement ال version الاخرى. Oui. Donc, C'est bon يا حاتم؟ مازال ما جاش في الواتس. Déjà بعثت. Sinon كمل كمل على روحك، ما نضيعوش الوقت، الناس كل concentrés. باهي. Donc, je vais introduire par voilà le plan. Je vais vous donner les grands titres, les grandes lignes في le plan. L'introduction et le cadre général. L'importance de la suivi psychologique. Et ici, quelques principes et méthodes psychologiques pour maintenir la performance mentale et physique des footballeurs pendant le confinement. Et enfin, nous allons terminer par le coaching mental pendant le confinement. Donc, vous savez très bien que les académiques, bien sûr, ديما نبداو بال connaissances académiques, bien sûr, تفيني الخدمة sur terrain. Donc, je vais insister ici sur le rôle important des sciences humaines et sociales qui interviennent dans le développement des situations actuelles des sportifs en général, bien sûr, des footballeurs pendant le confinement, صارت réaction يعني, et la psychologie de sport présente ici l'un des solutions universelles et je vais يعني, présenter quelques exemples يعني في العالم صاروا وتحركوا في ظرف وجيز باش يتصرفوا في الوضعية هذية ويلقاو الحلول. Donc, voilà, les études psychologiques ici interviennent pour s'occuper des changements de la situation des athlètes, des footballeurs précisément, causés par les confinements. Donc, on a parlé des changements, يعني des conséquences, changement des habitudes, bien sûr, sédentarité pour la plupart des sportifs. فما une diminution de temps d'engagement dans la pratique de football, عندنا diminution de l'espace, عندنا les joueurs inquiets et ainsi de suite. Donc, voilà quelques réactions des grands clubs. Voilà, le FC Barcelone, ils ont lancé dans leur l'école de formation تاعهم يعني في ال يعني l'importance نتاع ال préparation mentale et la psychologie. حبوا يعملوا une certification في ال coaching mental و psychologie de sport pour maintenir la performance. وهذا يحسب كيف كيف سي مناف المرة الأخرى زاد عجبتني المداخلة نتاعو، il a insisté معناتها في plusieurs points على ال côté psychologique et mental. Voilà. Donc, nous allons parler aussi de l'importance de la suivi psychologique en détail. Le travail de préparateur mental permet à effectuer une analyse précise de la personnalité du joueur pendant cette situation actuelle et conditionnelle. Et c'est important. يعني هو فما changement، يعني باش تتعامل مع اللاعبين عبارة ناس أخرى، يعني plutôt مش ناس أخرى، يعني في situation أخرى. يعني هدايا لازم نحطوا المدرب في ذهن، راهو هو ما ينجمش يظهر لك، انت توا باش تكتشف. Donc انت لازمك تعمل une sorte comme معناتها comme si chez les médecins يعمل لك consultation، يعطيك الدواء الباهي باش تتجاوز الفترة ديك، aussi bien sur le côté mental et psychologique لازمك زاد تعمل une analyse، وباش نتعرضوا لها النقاط هذيا ان شاء الله. باهي. Voilà. La suivi de leur comportement généralement. يقول القائل هنا صعيب انك يعني تتبع les comportements نتاعهم، mais لو حابة ذا انك عندك فكرة على كل لاعب كيفاش يتصرف، ومعناتها que ce soit مع اهله، مع l'environnement نتاعو social et humain وعلاقاته. ينجم يقول القائل زاد la distance ما تخليكش، لكن انت ك entraîneur لازمك بذكاء نجم تعرف تتحصل على les données هذوما، soit بال communication، تكلموا، تسمع ليه، عندك فكرة على ال يعني l'historique نتاعو كذا، d'accord. باهي، donc la suivi psychologique تتلهى trois aspects importants، يعني établir une carte mentale du footballeur، كيف كيف l'établissement de profil psychologique et mental comme l'estime de soi. لهنا نستحقوا له برشا، هذوما نعملوا فيهم des outils راهم معناتها validés et scientifiques، soit questionnaire والا طرق معناتها نتاع des tests psychologiques. ان شاء الله نحاول ن partager avec الاخيان ونتفاعلوا برشا ان شاء الله نتفاعلوا في ال débat، تنقل لكم en plus les détails هذوما. كيف كيف l'auto-évaluation تاع les ressources mentales telles que la confiance en soi et la motivation. Donc حبيت ن insister لهنا في ال travail في ال suivi psychologique راهي elle s'intéresse bien sûr à la personnalité en premier lieu، اللي هي عندها خاصيات معينة. الخاصيات هذوما انها تكون unique، الشخصية كل واحد عنده شخصيته خاصة به. حاجة أخرى راهي الشخصية elle est stable في الوقت، يعني dans le temps، parce que يعني on peut pas معناتها changer le caractère نتاع عبد الا بالخدمة وبالخدمه وبالخدمه باش نقربوها ل l'idéal، d'accord. Voilà, les spécialistes en psychologie du sport mettent en œuvre, peut-être en avant, les principes des sciences psychologiques et les appliquent dans le domaine du sport. راهو la psychologie كما قلنا جات عندها des principes معناتها معروفين يخدموا بهم في كل domaine، حتى في ال management وفي كل شيء يعني. لكن هذه نجموا ن appliquيوها، راهم des principes نجموا ن appliquيوهم في ال domaine sportif aussi. Afin de recueillir les données psychologiques et déterminer. الصوت عندك عليه؟ لا، باش نقص الميكرو عاود هلا، باش نقص عاود هلا. هلا عليه، هل تفضل. الاولاد اللي باش مازال يحل الميكرو راه باش نخرجوا الاولاد. تفضل علولو. حل الميكرو عليه، حل الميكرو. عليه، حل الميكرو عايشك. C'est bon، تو تسمع فيا؟ C'est bon، هاي تفضل. باهي. يعني afin de recueillir les données psychologiques et déterminer les facteurs perturbants et qui influencent sur la personnalité du joueur. لهنا كما قلنا معناتها sur une sorte de consultation لازمك détecter les facteurs qui يعني endommagent bien sûr ou bien qui touchent d'une manière directe ou indirecte la personnalité des joueurs. Donc نصيحة للمدربين يعني في الوقت هذايا، في الوضعية هذايا، c'est très important et qui s'avère nécessaire d'être plus prudent، خاطر يعني نتعامل d'une manière humaine et sociale afin d'éviter le stress et par la suite éviter tout ce qui trouble la volonté. خاطر انت توا باش تحكم معاها معناتها باش تحكم ولا باش ت contrôler ولا باش تحكي مع joueurات qui sont à distance. Donc في الحالات الكل bon. تنجمش يعني تفرض بالسيف انه يخدم، ينجم يخدم وما هي مش يبين لك la performance maximale نتاعو. donc اول حاجة تعملها انك تكسب la confiance، تعمل la motivation. هذه نشوفوها. Même j'ai développé aussi quelques vidéos qui معناتها argumentent الفكرة هذه في اوروبا وفي الفرق يعني الكبرى وكل شيء. حتى تونس عندها فرق كبرى ونجموا نقتديو بهم ونفرضوا معناتها la qualité نتاع l'entraînement نتاعنا ان شاء الله. Bien sûr، كما يقول القائل، يعني مش الكلهم معناتها les كما قلنا les joueurs وال staff، les effectifs اللي عندك كلهم يعانيوا من troubles بنفس ال degré. donc انت vous allez sélectionner، معناتها تعرف عندك fiche normalement significative على كل personnalité نتاع joueur. فما فيهم اللي هما نقولوا نحن الاقوى في الشخصية واللي s'avèrent normaux، des sujets normaux ou bien des sujets qui se caractérisent par une forte معناتها personnalité. هذوما نخدموا لهم على ال développement de la personnalité. اي صحيح هو اللي قوي، كيفاش باش نستغلوا هذا؟ لازم زاد نستغلوا ان يكون sociable، نجم نستغل la bonne communication نتاعو، نزيد نهميها له ويعاون صحابه زاد lorsqu'il partage des biens. Donc, quelques principes et méthodes psychologiques pour maintenir la performance mentale et physique de footballeur pendant le confinement. Donc, يا حبذا يعني de préférence لو تكون les tests psychologiques mentaux au début de la saison، باش يعني في كل وقت معناتها نستحقوا انه تبدا عندنا des données، des détails على كل اللاعبين، يبدا عندنا حاضر حتى ولو نحن à distance. donc هذايا حاجة مهمه، انك تبدا déjà خادم خدمتك من الاول وعندك يسهل عليك، يعني عندك les informations على كل اللاعبين. ان شاء الله يعني حتى اللي جديد ولا اللي ما خلطتش تخدم له ولا، donc هي لازمها تكون d'une façon périodique انك تعمل les tests هذوما. وحتى جديد نجم في بقعة ما تخدم l'effectif نتاع اكثر من 20 واحد، تولي تخلط اللي جدد والا اللي ما عملت لهمش test، حتى في خاطر جات ال confinement d'une manière soudaine، donc ما تنجمش يعني تحضر روحك. donc احنا نتعلموا دروس، راهو ديما عندنا une fiche purement psychologique على كل joueur عندي في staff باهي، et cela facilite le contrôle et l'évaluation. Donc حبينا يعني نزيدو ننسيستيو، voilà، كما حكيت، يعني نخدموا في ال période هذه على ال confiance، والعلاقة بين entraîneur و entraîné est très important، même aussi sur la motivation qui doit être suprême، خاطر ماهيش motivation معناتها en présentiel انت تبدا قدام جواراتك كيما motivation اللي هي تكون من بعيد، لازمها prudence و plus de souplesse. Donc الحلول في les méthodes اللي نجمو نستعملوهم، كما قلنا، une bonne communication et sous forme des consignes de routine mentale، de préférence de nature humaine et sociale، création de bien-être، فهمني، جو عام تاع l'entraînement حتى من بعيد وكل شيء، تسال، تحكي و tout ce qui est social، humain، يعني يحس ال joueur في وسط فاميليا نتاعو وينسى حتى les troubles اللي صارت له كل شيء. Dans certaines situations، peut-être l'entraîneur، معناتها ما نعرفش كيف جمعية كبيرة كيف جمعية صغيره، فما الحق جمعيات عندها des joueurs cadres هما ينجموا يساهموا بدرجة وباخرى زاد في. في ال motivation هذيا و même في l'encouragement. Voilà، انا حبيت من بعد je vais publier vidéo هذيا qui argumente الجو العام حتى à distance، يعني ال coach و staff technique يحكي مع اللاعبين نتاعو، يعني لهنا عندهم الامكانيات، حتى نحن ما عندناش امكانيات، suffit يعني يتكلم بالتليفون باللي موجود، يعني واتساب اقل شيء، يعني عندنا تليفون نجم نحكي ون contrôler ونخلقوا ديما الجو العام، وهذا يخلق la confiance وتنجم ت motiver. وتو نقولوا يعني تو نزيد نفسر لكم يعني بعد كيفاش نجموا ن contrôler و motiver d'une manière intelligente. الفيديو هذا تنهبطوا ان شاء الله من بعد على ال groupe، زيدوا شوفوه juste pour معناتها argumenter la situation. Donc فما des principes يقول لك معناتها pour diminuer le taux de stress on insiste à créer le défi. Voilà، هذه الحكاية حكاها سي مناف و je crois pratiquement مشيت مع برشا مدربين. لو انك تعمل خدمة فيها des petits jeux، des prix هكا تهديهم، même حتى حسب بال réseau اللي تتبع فيه، يعني حتى à distance نجم تحكي تقول راهو فلان الفلاني اليوم عجبني اعطيناه ال prix بتاع احسن pratiquant ولا اللي هو منضبط اكثر واحد وكذا، يولي تخلق السوق نتاع تنافس وجو واحد، تصنع جو نتاع خدمه. Donc c'est pas في كل معناتها domaine professionnel ولا حتى ماهوش professionnel. لما يكون professionnel on parle de la gestion de la carrière، لما يكون ماهوش professionnel نحكيو على l'investissement، الهواية والا ديما فما investissement، ديما فما des objectifs. Donc en fixant des objectifs يعني كبار كيف consigne de routine mentale à l'investissement لهنا ou sous-objectif، معناتها في ال période هذه de confinement l'objectif on maintient le plus possible la performance et ensuite on profite de cette période pour améliorer quelques habiletés techniques. On peut se baser sur du moment de réussite réalisée ou bien en suivant les bons exemples des joueurs influenceurs، les grands joueurs. يعني لهنا تجي انت تفكر اللاعب بالحاجات اللي عملها بالكدا اللي خدمها، علاش لا يعني تحكي معاه juste verbalement، كان عندك les outils باش تعمل visionnage وتوريه الحاجات الباهيه تركز له. كما قال سي عثمان، ما تنجمش تلوم عليه surtout في ال période هذه اكثر من اللي تكون ذكي وتصلح له، peut-être تكون تذكره في الحاجات الباهيه اللي عملها باش ما ينساهاش، خاطر ينجم joueur يعطيك rendement اللي انت حبيته ومن بعد ما يعطيكش rendement اللي انت ما حبيت، معناتها rendement اقل منه، تولي تذكره في الباهي، تقول له نحبك تعمل الباهي خير من اللي انت تقول له راك ما عملتش الباهي في الماتش هذاك. ما دام هو عمل الباهي معناتها الحاجة اللي عملها باهيه تذكره فيها باش يعرف انه هو automatiquement الماتش هذاك ما عجبكش، donc الماتش اللي قابله راهو عجبك، اعمل rendement ذاك وقت ما كان bon selon tactique وكل شيء، اما تنجم تستعملها ك outil باش تهز له المعنويات نتاعو وتذكره في les bons moments. Bien sûr les joueurs cadres، les joueurs influenceurs، bien sûr نجم توريه هو بما انه يعمل في geste، يعني bien sûr هو يخدم في نفس الخدمة اللي يخدم فيها ال joueur هذاك، donc طموحاته كبيره، خليه يقتدي باللاعب النموذج موجود، يعني هذا طبيعي يعني في كل اللاعبين من اللي هو صغير يقول نحب نولي ونحب ونحب، هذيك طموح légitime لازم واحد يحكي عليه. Donc le coaching mental pendant le confinement. عليه علي صوتك، عليه علي صوتك، النبرة نتاع صوتك عليه. باهي، الله يبارك. Donc le coaching mental pendant le confinement. Vous savez bien qu'on a eu une mauvaise interruption de la saison sportive. Il est maintenant impossible de s'entraider et d'une manière ordinaire. On est loin de groupes. Aussi on n'a pas يعني on a perdu le rythme des compétitions. لهنا نقول لكم ما تخافوش، ونحبكم يعني فما نوع من الامل انك ت rattraper، tu rattrapes. فما امور جانبيه اخرى نجم تتلهى بها. Je dis bien جانبيه خاطر حتى حد ما ينكر في قيمة les compétitions، اما زاده راهو قيمة l'entraînement وقيمه العناصر الاخرى اللي تساهم في يعني développement تاع que ce soit معناتها من côté mental، la performance mentale ou physique، راهو نجمو نحققوه من العناصر اللي باش نحكيها ان شاء الله. Premièrement، le coaching mental، واسهل حاجة à distance خاطر ناجم تكون par communication والا développement de la personnalité والا بال suivi. فما aspect individuel de la performance، الناس كل حكيت عليه، يعني ما نستثنيهوش. انا حتى في الخدمة نتاع les préparateurs mentaux زاد يحبب انه bien sûr هو بطبيعته يخدم في l'aspect individuel، اما يحبب زاد يحبذ انه يتلهى باللاعبين يعني من ال côté هذاك individuel. وثالثا، نسيناش نحن aussi يعني l'effet de la compétition. صحيح ال compétition تتلعب ونحضروا لها، اما زاد من بعدها راهو نعملوا des analyses، راهو فما ناس تعمل احصائيات و développer. Donc نحن qu'est-ce qu'on développe؟ On développe les effets، on développe tout ce qui est معناتها خطأ ونصلحوه، tout ce qui est rendement ونصلحوه. Donc كيف كيف حتى في ال préparation mentale زاده نشوفوا الحاجات اللي ما مشيتش في اللقاءات، نجم نرجعوا لها ونحكيو individuellement كل واحد شنو ينقص. Je vais معناتها définir كل واحدة en détail شنو qu'est-ce qu'on insiste de qu'est-ce qu'elle insiste. La préparation mentale peut servir à la conscience des joueurs des bienfaits du travail physique et cela procure à l'entraîneur le travail sérieux pendant l'exécution des exercices. سهل ياسر، يعني لما يكون اللاعب كيف ما عمل سي مناف، عجبتني يعني ال programme، وينشروا للناس الكل، يعني للاعبين نتاعو، ويبدا détaillé hebdomadaire، يعني يقول لهم يعني ويفسر لهم يعني علاش ارتكزت النهار الاول، الثاني، كذا، يعرف اللاعب انه l'exercice هذاك عنده يعني الاهمية نتاعو، qu'est-ce qu'il معناتها va développer كل شيء، la conscience. يعني la préparation mentale en se basant sur les consignes et en fixant des objectifs peut aboutir à diminuer le taux du stress et à fournir le bien-être، donc on assure le plaisir du travail. كما قلنا يعني فما principe، يعني لما عندك stress راهو لازمك تعمل objectif، défi، حاجات كيما هكاك، motivation، يعني باش تعمل une bonne atmosphère de travail. هذيك ال préparation mentale. توا باش نحكيو على l'aspect individuel. يعني l'aspect individuel de la performance aide le joueur de comprendre يعني انت ك entraîneur لهنا tu vas aider le joueur à comprendre les défaillances تاعو et de spécifier le travail physique en s'appuyant sur bien sûr les remarques du staff technique. كل واحد يخدم خدمته، واكثر واحد يعرف اللاعبين هو اللي يباشر فيهم، اللي هو الفني، الاطار الفني اللي معه. Voilà l'aspect يعني les effets de la compétition. يعني après les compétitions vous avez bien que et après les analyses effectuées، le footballeur aura une idée par rapport à des points faibles et des défauts aussi bien sur le côté physique que mental. Donc l'objectif sera focalisé sur l'amélioration de ses capacités. يعرف اللاعب انه هو عنده نقائص مثل les compétitions اللي تعاملوا كذا، ينجم يحسنهم. وهذه احسن فرصة باش يحسن، خاطر travail ça يعني spécialisé اللي هو بالذات للبارامتر اللي ينقص ولا اللي ناقص فيه كل شيء. En se basant sur les méthodes scientifiques et pratiques, le préparateur mental à l'aide du staff technique pourrait aider à l'acquisition de l'expertise à partir des exercices types en rapprochant le travail des situations réelles de match. هذه نجمو نخدمو حاجات في الدار، في espace صغير، في كذا، شفنا يعني وحدك وانت bien sûr في يعني في ديارهم، في l'espace اللي عنده، ينجم يخدم types d'exercices، حاجات تحسن la technique، كل شيء، réflexion، vitesse de réaction، bien sûr renforcement musculaire، كل شيء. هذا الكل يعني نجمو نستعملوا فيه l'imagerie mentale pour avoir de l'expérience. يعني وقت اللي تحكي مع اللاعب برشا برشا في الامور التقنية وكذلك التكتيكيه، ينجم يكسب الخبرة من ال visionnage، ينجم يكسب الخبرة من les consignes. راهو حبيت نقول يعني علاش نقول l'expertise نجم تكسبها. راهو كيفاش واحد يكون خبير؟ مش بالمدة، نجم تختصرها المدة لو طفيني الخدمة نتاعك وتوري الأخطاء. يعني لما يعني الواحد يعرف الخطأ ما عادش يعاود، هذيك هي الحاجة اللي تكسبك في l'expertise. نجم أنت واحد من معناتها من اخطاء غيره يتعلم، معناتها يولي يزيد يكسب l'expertise. L'expertise راهي des détails صغار ينجم يكسبهم اللاعب من les consignes، من les techniques هذوما، من l'imagerie mentale وكل شيء. Bien sûr l'intelligence émotionnelle، يعني يحاول حتى المدرب يقوم بالتصورات الكل، يعني اللي تنجم تصير pendant la compétition، pendant l'exécution تاع l'exercice ات اللي يعطيهم، يعني ويحسوا انه هو قريب من situation de match في الحالات الكل. يعني يخدموا معاها منافس، يخدموا معاها ومعاها واحد رابح، ويخدموا معاه واحد خير منه. يعني ديما يكونوا mémorisés في المخيله نتاع اللاعب، لانه باش يعمل une sorte de défi يعني interne psychologique وحده، خاطر la stimulation نتاع مخه هي اول stimulation قبل stimulation نتاع ال communication، وتزيدها انت ال communication نتاع تزيدها انت ال stimulation نتاع ال communication، يزيد هو يقوى ويولي عنده من غير ما bien sûr ديما نركزوا باش ما نعملوش stress. ديما علاش نحن الخدمة تكون morcelée étape par étape؟ يعني ما تنجمش directement تقول له ça y est ما عادش وقت، ما يدخل بعضه. لازمك انت progressivement توصل له المعلومات هذوما ويتخدموا à long terme، مش بالساهل صحيح، لكن يتخدموا petit à petit، يتحسن ديما. كل séance تعملها تنجم تعمل introduction تاع les séances هذوما de réflexion تاع l'imagerie mentale، l'intelligence émotionnelle. Voilà, on peut introduire des tests psychologiques cognitifs dans les tests physiques, car les variables psychologiques, tout simplement, présentent des paramètres qui stimulent l'exécution de la performance. هنا الحاجة اللي حكي عليها سي شكري زاد البارح وزميلنا ونحييه. يعني بالحق يعني لما انت تخدم سولو وحده يجري وتخدم له، انت مش نحكي على مش على ال confinement، هذه d'une manière générale، même هو معناتها pendant la période de confinement زاد تخدم له des exercices، حاجات يعني صغيرة لكن الاهمية نتاعها تكبر تكبر برشا لو تدخل فيها les variables هذوما techniques psychologiques، ومن غير ما تفقد يعني l'importance تاع préparation physique. لهنا nous allons معناتها. diffuser ان شاء الله après une vidéo، يعني تبين quelques exercices، exemple. راهو فكره، حبيت نعملوا فكرة في ال exercice ات هذوما بالاعانه مع سي غساد، préparateur physique، خدمت معاه في الترجي الرياضي التونسي. يعني عملنا خدمة كيما هكا قبل واستعنت به توا الحق يرحم والديه باش نوريو quelques exemples من les exercices هذوما. انا j'ai pas trouvé l'occasion، عندي وليد صغير، اما ميسالش، déjà خدمنا قبل on a bien communiqué par rapport à ces exercices proprioceptifs. Donc ديما نرجعوا للعلوم، راهي des études scientifiques montrent que 50% des entraîneurs affirment que la performance est due au mental. باهي، توا سي حاتم، je vais présenter la vidéo ان شاء الله اللي فيها شوية exercice ات نتاع proprioceptive، اللي فيها les variables، يعني نتاع cognitif اللي qui stimule la performance يعني physique. OK، juste سكر ال partage هذاك اللي D'accord. ال document سكر وركحها كيما خدمناها في العشية. OK، تفضل. D'accord. كان ماكش باش تتكلم قص الميكرو، كان باش تتكلم حل. لا، ممكن تحتاجه، خليه، juste علي صوتك كنت تتكلم على. اي، ça va، بعد عليه. صحيح، خاطر la plupart نتاع ال intervention الصوت طايح. باهي. السلام عليكم الناس الكل. اليوم باش نخدموا des exercices في les tests de réaction، كيما كنت حكيت انا وال préparateur mental علي الاسيمي، اللي les tests de réaction، l'aspect mental في الدار، surtout في ال confinement، مهم على الاخر. Donc ديما نخدموا ال force، نخدموا ال cardio، نخدموا ال prévention، mais les tests de réaction ما نركزوش عليه. لهنا l'exercice فاش يتمثل؟ عندنا 4 plots، نجموا نعملوا les plots والا حتى حاجات عندنا في الدار، ما فماش حتى مشكله. Bon، لهنا باش نبدا انا نعمل في ال kipping، plot rouge و plot jaune، plot blanc والاخرى bleu. Donc l'exercice باش يكون كيما حكيت، kipping مثلا jaune hop rouge، un نمشي للبيضه و deux نمشي للزرق. فاهمين؟ بالضبط. باش نبداو توا ان شاء الله في l'exécution تاع l'exercice. باهي، هنا l'exercice الاولاني، kipping، hop rouge، hop hop، pouce arrière، ونرجع. نفس l'exercice انا نعمل العكس اللي كنت نعمل فيه، معناها يقول لي jaune نمشي روج، يقول لي روج نمشي jaune. باش نشوفوا هنا، kipping، hop hop hop، واحد، خلينا نمشي في ال deux. باهي، نفس ال concept تاع l'exercice، juste لهنا حطينا avant arrière kipping، نحاول نمس ساق القدام ولا الساق الثاني، ومن بعد نمشي يا على اليمين يا نمشي على اليسار، déplacement latéral على اليمين او على اليسار. تفضل. Hop hop، deux، hop، يا نفس l'exercice كالعاده، نعمل عكس اللي يقول عليه، عكس اللي يقول عليه. Hop hop hop. Bon. توا باش نقعد كل exercice نوريه لكم مرة برك. كيما حكينا، ال variante نجمو نعملوها نبدلو، نحسبو بالعكس et cetera. باهي، لهنا نعمل exercice juste لهنا bondissement خفيفه، ونخدم مرة يمين ومرة يسار selon ال fichier audio اللي عندنا. باهي الولاد، توا باش نحاولوا ندخلوا الكوره، كم حتى الكورة نتاع basket مش مشكله. باش نخدم des exercices فيهم شوية sensation بالكورة اللي انا نبدا بعيد عليها عندي مده، كيما تعرف الناس الكل confinement وكل شيء. donc لهنا باش نبدا كالعاده: skipping، allez rouge ساقي اليمين، allez jaune ساقي اليسار، allez 1 نمشي conduite hop نوقفها، allez 2 hop crochet hop نوقف. هنا لازم ندخل ال feinte، que ce soit hop passement de jambe على اليمين. عليه الصوت ما عادش طالع. هاي c'est bon، c'est bon. Bien، très bien. باهي، لهنا l'exercice قبل الاخراني باش نخدمو نحاول ندخلو l'équilibre. Donc قبل ال séquence audio باش نحاول نخدم l'équilibre. لهنا allez jaune hop، allez rouge hop، كالعادة 1 قدام و 2 التالي. Voilà، حطينا ال séquence. Très bien. نجمو نصعبوا في ال difficulté، نجمو نغمضوا عينينا هكا ونخدموا كيما نجمو نخدموا كيما حكينا قبيلة بالعكس، باش نحاولوا نقويو شوية في l'exercice. Donc هنا hop، هنا محمد، hop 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 hop. Voilà، فاهمين هنا. باهي الولاد، باش نكملوا في les exercices de proprioception، l'équilibre. هنا نجمو نستعملوا الكرة نتاع تنس ولا أي حاجة بخصوص الكرة. نطلع فوق مخدة لهنا حافيات، يقول لي jaune hop نحط في ال jaune، يقول لي روج نحط في الروج. كالعادة 1 course avant et 2 course arrière. لهنا démonstration على الساق، hop hop، ماشي course arrière. Bien، كيما رينا يعني les exercices d'équilibre ودخلنا فيهم speed réaction. لهنا باش نحاول نخدموا les exercices de renforcement musculaire، اللي هي gainage fonctionnel ولا ديناميك كيما تحبوا تسميوه. Donc لهنا allez rouge hop، allez jaune hop، allez 1 hop ramené و vitesse، allez 2 كيف كيف ramené و course arrière. يلا. Ramené و course arrière. باهي الولاد، ان شاء الله يكونوا عجبوكم les exercices. كيما فهمت وكيما حكيت من الاول، راني حكيت هكذا انا وعلى الامين préparateur mental وفهمنا عن vitesse de réaction. ان شاء الله نكونوا استفدتوا حاجة ولا استفدتوا منها. كيما ريتوا، ال matériel اللي استعملناه ماهوش برشا، PC ولا smartphone ظهر لي موجود عند الناس الكل، cadre flou، كورة que ce soit تاع foot، تاع basket، تاع volley، ما يهمش، وعندنا لهنا كورة نتاع تنس. Donc voilà. داو الكاميرا ليك على دقيقة باش ننهي الواحد. حبيت نرجع normalement كمل الخدمة، كملت démonstration، شفناها quelques exercices. Merci pour votre attention, chers collègues. يعطيك الصحة، كملت علولو؟ أي. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. الفيديو juste كيما تفاهمنا من بعد هبطها هذيك في ان شاء الله. OK، عندنا تو pour le moment عندنا تسعة باش يسالوا. كان نحن entre-temps واحد يظهر له باش يسال سؤال، يكتب juste في ال groupe، ولا كانوا مش معنا في ال groupe يبعث عن طريق واحد معنا في ال groupe ويكتب، يحط juste الاسم مشان نقيده كيف باش نعديه. سي عرابي. بالنسبة تفضل. للفيديو ان شاء الله نهبطوا. محمد عرابي. السلام عليكم الناس الكل، يعطيك الصحة علي على المدة. يعيشك. قرب الميكرو محمد، محمد قرب الميكرو، علي صوتك. علولو كي تجاوب علي صوتك عايش خويا. D'accord. ال domaine نتاعك انا مهتم به برشا، معناتها ال travail mental، معناتها très intéressé به، ومعناتها كانت لي تجربه قبل. تبقى مانيش عارف، انا نسالك بعض الاسئلة وان شاء الله تكون في اختصاصك، كان في اختصاصك ما يسالش، معناتها جاوبني اللي في اللي تنجم تقدر. محمد في ال confinement راهو، في موضوع ال confinement محمد، شو نخرجوش راه. اي. عايش voilà. خويا. تفضل. بالنسبة مثلا نخدم في الخليج ونخدموا في les jeunes، عندنا des problèmes، les joueurs معناتها il est aisé، مترفه، donc هو من طبعه معناتها ماهوش قابل باش يعمل effort، لا physique لا mental لا حتى شيء معناتها، donc هو il est démotivé. زيد على هذا عنده des troubles de sommeil، يعني الناس تصبح pratiquement ما ترقدش. كي نقول troubles de sommeil يعني السيد راهو اي نفهم. دي en mauvaise humeur، concentration طايحه، des motivation طايحه. كي نحكيو على troubles de sommeil ونحكيو على ماكله خايبة ودرا شنو، معناتها نحكيو على برشا excès de poids حتىش l'obésité، معناتها عندنا des cas معناتها d'obésité qui pratiquent le football، donc لازمنا نخدموا معاهم هذوما الكل. كيفاش انا في période de confinement معناتها نجم نطلع لهم في ال motivation، sachant que la motivation extrinsèque توا اللي انا نجم نعملها، معناتها كي انا باش نقابله نجم نعمل له des cadeaux، نعمل له حوافز، نعمل له برشا حاجات معناتها extrinsèques. كيفاش نجم نخدم له على ال côté نتاع motivation intrinsèque في ظل هالظروف هذه اللي يعيش فيها هو الكل؟ كيفاش نجم نخلق له motivation باش نجم نخدم معاه؟ D'accord، باهي. نجاوب au fur et à mesure tout de suite. بالنسبة للوضعيه نتاع les jeunes، يعني قلت لي انت les jeunes، ما حددتليش الاعمار du tout، خاطر باش نشوفوا la période de puberté ماهيش كيما l'adolescence، مش كيما période اخرى، معناتها انا هما اللي العمر، انا باش نعطيك العمر، هما U17 U18، اما صدقني معناتها خدمت اقل U13 U14 U15، c'est les mêmes problèmes. نعم، très bien، très bien. انت حكيت على nonchalance يعني في ال travail، يعني في ال travail physique، معناتها الجانب البدني نتاعو هو ما عندوش يعني كيف نقولوا نحن ال motivation le travail sérieux هكا يعني. هو مش يخدم، اي تو احنا période de confinement pratiquement كله travail physique، كله travail de maintien في الدار، معناتها travail physique، ماناش نخدموا تكنيك حاجة كبيره، seulement فما معناتها sensation تاع كوره، هكا ما حاجتنا بال maintien sur plan physique. كما قلت لك انا déjà حكيت يعني في plusieurs situations لهنا. يعني اول حاجة عندك العمر هذاك، قلت لي عبارة صغير، هو physiologiquement parlant راهو ماهوش صغير، يعني هو يصلح اسهل برشا من الجماعة تاع l'adolescence. علميا يعني هو فات ال période de la puberté وكذا ولاباس، يعني يستوعب. لهنا لازم الطرق نتاع les consignes تاع l'hygiène de vie، وكما قلت لك راهي ماهيش tout d'un coup باش تبدل في caractère نتاع لاعب، و plutôt انت تحكي على groupe. يعني normalement انا اعطيت برشا حلول. الحلول تتمثل يعني اول حاجة وقت اللي تحب تعمل une sorte، هو ينجم يكون عنده stress وانت تراه انه هو فرحان، alors que هو stress اللي ما خلاهوش في الخدمة في ال confinement surtout، فما changement صار انه ولا ما عادش يحب يخدم وما نجمش تتحكم فيه. Effectivement هذا c'est dû au changement معناتها radical. في الوضعية هذه. قلنا stress راهو لازمك تعمل له sorte تاع défi soit يعني défi يعني réel والا يعني الحق يعني défi راهو نجم تتحكم في ال degré نتاع ال sérieux نتاعو. يعني تنجم تقول يعني انت ك entraîneur pédagogiquement parlant باش تعمل حدود للتسيب هكا ولا تولي تعمل défi اللي تنجم تعاقب انت، راهو فما punition. اما bon نحن توا في période صعيبة شوي، ما توصلش لل punition، وصلنا للاخر punition. خاطر بصراحة joueur انت قلت لي ما تتحكمش فيه complètement، لا mental لا physique. معناتها بصراحة معناتها انا joueur كيما هكا ما عندوش investissement، ما نتصورش نجم نتحكم فيه بسهوله. donc لازم شوية وقت، يكذب عليك اللي يقول لك حاجة اخرى. نعطيتك حلول اخرى. انا مثلا في ال groupe نتاعك وقت اللي باش تتحكم في ال groupe راهو لازمك تشد، يعني لازمك يعني تحاول تقرب تقسمهم en sous-groupes، يعني l'effectif نتاعك تشوف الباهين باش تحطهم à côté، الاقل شوية باش تحطهم في انت باش تخدم معهم d'une manière اخرى. فما اللي يعملوا parasites بصراحه، يعني فما بقية l'effectif اللي يعمل parasite، ما نتصورش l'effectif الكل اختار. قلت لك حسب انت l'effectif نتاعك، فما les mauvais انت اللي ما همش disciplinés وما همش sérieux باش تخدم لهم. انا لو حبذا لو كنت عندك fiche ولا عندك عليهم فكرة كيما خدمت في ال période نتاعك، انت تعرف خدمت في ال domaine هذا، لازمك ديما عندك معلومات على l'effectif نتاعك، يعني تجاري l'effectif نتاعك. l'effectif نتاعك اللي قلت لي عليه ما ينجمش يمشي بال défi، ما تنجمش تنحي ال groupe الخدامة على ال groupe اللي عنده parasites. تنجم تتعدى الحلول اخرى، راهو la répétition des consignes d'hygiène de vie راهي مطالب بها. راجع روحك ولا شوف ال staff بتاعك باش يركزوا برشا مع l'effectif هذايا اللي هما ما همش disciplinés، surtout ما نعرفش انا ال nombre نتاعهم كبير ولا يعني par rapport l'effectif total، باش يعملوا لهم répétition تاع les consignes d'hygiène de vie. خاطر كيما الصغير كيما قلت انت بال répétition، بالمرة كبس ومرة رخفه، تنجم تتحصل على اللي تحب عليه. وكما قلنا يعني فما des principes انك تعمل له l'objectif في خدمتك، يعني تعمل له défi، اليوم عمل performance غدوه لازم يعمل ما خير منها. ما تتعداش ال punition. قلت لك كيما ديما قلت لك تحاول تعمل isoler هم وحدهم باش تكمل تخدم على l'effectif الاخر، خاطر فما situation de confinement راهي ماهي situation normale. donc يعني ال situation هذه ما تنجمش تتحكم في l'effectif 100%. انا نعمل نتحكم فيها 80% ou à 90% على خاطر à distance. donc كما قلت لك يعني تحاول ديما ال préparateur mental ديما يحاول يمشي étape par étape باش ما يهلكش l'effectif الكل. donc voilà، راهو حبيت نقول لك فما ال consigne نتاع l'hygiène de vie وال suivi هذيك تكسب ال confiance نتاعهم، و la bonne communication راهي تعطي يعني الفاعلية باهيه برشا، تنجم تجربها. c'est bon عليك كملت له. juste انا باش نعطيك معلومة صغيرة بالنسبة اللي يحكي عليهم محمد، خاطر احنا نخدموا في نفس ال club. علم النفس الرياضي مازال ما حلش عليهم الكتاب راهو، يعني توصل باش تعاقبهم ولا كذا يمكن l'entraîneur يلقى روحه لبرا، ما عادش يلقى joueur ات. يعني هواة هذوما حاتم؟ لا لا، مش هواة، هما هواة خاطر puisque junior معناها مش محترفين. تبقى احنا تلقى gardien بركة في catégorie، حارس واحد، كي باش تعاقبه هو ما عندكش مع شكون باش تلعب. قلت لك ما نوصلش لل punition، حبيت نوريه. عقلية أخرى لهنا، عقلية أخرى في الخليج لهنا، خاصة في قطر عقلية أخرى. تبقى ما نجمش نجاوب أنا في بلاصتك أنت، فهمتي؟ أنت عندك محمد كان بعد ظهر لك باش تجاوب، خليه يرجع لك ال tour. OK هيثم، خويا هيثم علولو، حاول تختصر خاطر برشا باش يسالوا، فما تقريبا. السلام عليكم. واحد. تفضل هيثم. مرحبا. مبروك عليه على المعلومات والتدخل نتاعك. كما نعرف الكل قاعدين نعيشوا في وضعية جديدة، اول مرة نتعداو بها سواء مدربين ولا لاعبين، وكل واحد فينا من جهته قاعدين نحاولوا مع بعضنا باش نشوفوا حلول للمشاكل تاع الازمة هذه جديده، وكل واحد حسب اختصاصه وحسب جهته، فهمت؟ وكما نعرفوا على الحجر الصحي هذا المفروض اللي مش تلقائي على الملاعبيه، اللي ممكن يكون عنده تاثير نفسي كبير، اللي يمكن زاد يوصلنا العلاج نفسي فيما بعد في مرحلة اخرى. خاصة بالنسبة حسب رايي انا ثم نوعين من الملاعبين اللي ممكن يتاثروا اكثر من غيرهم. النوع الاول اللي هو الملاعب اللي شخصيته ضعيفة، والنوع الثاني الملاعب اللي وقت اللي في طريقه لعبه تلقى ما يحبش ال marquage strict عليه. كيفاش ينجم المدرب ولا المعد الذهني يتعامل ولا يساعد النوعية هذه من الملاعبيه ويحفزهم والرفع من معنوياتهم؟ d'accord. حكيت حكاية صحيحه، انت قلت نتعداو للعلاج النفسي. نحن في la psychologie de sport فما le suivi psychologique. باهي، suivi psychologique وقت الاضطرابات النفسية تفوت اكثر من 3 semaines، شد عندك يعني 3 semaines فاتت الوضعية هذه، يعني نتاع واحد ما صلحش ما عطاكش حتى rendement يعني في période هذه، ولا des bienfaits عملهم ولا حاجات انت في متابعتك ليهم، donc اعرفوا راهو هو عنده وضعية spéciale شوي، يعني متاثر بدرجة كبيرة. donc لهنا انا عطيت يعني كما سالتني انت توا يعني على ال motivation وكل شيء و la confiance، قلت لك عطيتك يعني فما des consignes يعني تاع humain et social باش تكسب اول حاجة la confiance، d'accord؟ Variable confiance. عندك motivation، قلت لي ما نجمتش، يعني لازمها تكون suprême، يعني motivation de préférence. انت كمدرب يعني ما نجمتش توصل لل motivation اللي حاجتك بها. انا اقترحت على برشا يعني و c'était très efficace. نشوف كل لاعب عنده atmosphère يحب معناتها يرتاح لها، اللي هي يمكن يكونوا لاعبين، وتو في الخدمة نتاعي تاع الدكتوراه يمكن يكونوا les parents. في confinement في الحل هذايا نجم تمشي لل joueur اللي مثلا اللي صاحب ال joueur الاخر ياثر عليه بالكدا، ولا تمشي les parents اللي هما ينجموا يعاونوك برشا du point de vue motivation. يعني انت علاء توا بلك يعني عطيت حلول، نقولوا نحن عندنا équipe، عطيت حلول en général نتاع équipe كاملة تعمل لها motivation تتلاقى بهم كذا. est-ce que بالنسبة les cas هذوما spécial شوية، est-ce que في وسط الحجر في الصحي تنجم انت تعمل لهم des séances individuelles؟ اي bien sûr، l'individualisation تاع حسب الوضعية نتاع الملاعب، زاد ثم واحد يستحق اكثر من الثاني اللهوه النفسانيه. اي فهمتك. le degré نتاع ال contrôle d'évaluation diffère، معناتها يتغير من واحد لواحد، مش كيف كيف يعني. صحيح، ديما نقول لك ثم نقطة اخرى علاء، عندنا حاجة ممكن ما حكيناش عليها، اللي كونه عندنا اللاعب الاجنبي وخاصة يكون افريقي، فهمت؟ والوضعيات الصعيبه اللي عايشينها كما توا، فهمت؟ هذوك نتصور يكونوا اقرب، عندهم نسبه كبيرة من اللهوه النفسية تكون من المعد الذهني في الفريق. والله هو انا حكيت في ال début l'intervention، انت من الاول قبل ما تقبلوا ال joueur هذاك déjà راه عندك عليه idée هكا ولا هي مازال وضعية جديدة علينا الكل، ونحن حتى تلقاه ولد البلاد هذيك في حومته، حتى يلعب ال terrain في حومته تلقاه متقلق، فما بالك الانسان يكون surtout يبدا عايش وحده ولا جاي من بلاد اخرى وتعرف انت الاقتصادية تو المالية حتى نتاع les équipes تنجم تاثر عليه هو اكثر من غيره يعني. bien sûr، اما انت في تعاملك ليه ما لازمكش تحسوا انه هو بالعكس. انا قلت لك يعني كي تحكي معاه على اساس، قلت لك علاش j'ai insisté sur le côté humain et social. على خاطر باش تقرب له الوضعية على اساس هو ماهوش étranger، باش تحكي معاه على اساس هو انسان كيف الاخرين. الاخرين زاد شادين ديارهم، راهو c'est pareil بالنسبة لي. هو شنو غربه؟ هو il a quitté بلاده باش يحترف لدى ولا باش ي pratiquer لدى ولا quel que soit يعني l'objectif اللي جا عليها لبلاد اخرى، راهو عرفوا اللي هو يعرف على شنو قادم. برك في ال situation تاع هذه ال confinement اكثر حاجة situation جديده، هو مش محضر له، هو بيده مش محضر له. اي فاهمك، لكن هو اكثر حاجة من بلاده وعارف على شنو قادم، situation جديده، فهمت؟ ماكش فاهمني. يعني هو du côté انسان، هو الانسان اللي لهنا وصارت له sédentarité، ما عادش ي pratiquer في ال foot ولا نحيت له التليفون، ما عادش عنده l'habitude هذيك يشوف التليفون يتقلق، هو بيدو كيف كيف. انا حبيت نقول لك بالنسبة لي هو la différence الوحيدة انه من بلاد اخرى، انه من بلاد اخرى tu vas jouer sur le côté انه هو كيف الاخرين وكهو، tout simplement كيف الاخرين من حيث انه انقطع على التدريب نتاعو هكا، ولا تقصد انه étranger في l'effectif ولا étranger من بلاد اخرى يقرا غادي؟ ما فهمتش يعني. لا، مش هو automatiquement مادام جاي étranger ودخل l'équipe، ça y est ولا ولد l'équipe هذيك، ولد جمعيه. وفي عائله. هاي هذاك. البلاد باش يحسبك الغربه، باش يحسبك الوحده، يحتمل، فهمت؟ ممكن تاثر عليه العزلة شوي. bien sûr، لهنا هاني قلت لك يعني voilà، يعني فما des outils تاع des tests نشوفوه نحن، خاطر ما نجموش نحكيو عليه انه هو مضطرب ما تنجمش تراها بالعين مجرده، لازمك تعمل des tests، و selon les tests هذوكم لازمك تعمل une sorte يعني t'affiner le discours اللي لازمك كل مرة تقوله له باش تحاول تطمنه من ناحية اللي هو عنده فيها مشكل. ينجم تراه اللي هو il est inquiet، mais هو مش inquiet. الحكاية نتاع ال confinement ينجم يكون خاطر فقد la sociabilité نتاعو، انه صحيح هو يكون متغرب لكن معاه اصحابه، مش كيما متغرب وهو وحده. donc les tests هذوما يعطيوك حاجات، des détails bien précises باش تنجم انت تحدد له ال discours. هذه ما هي الا هزان moral، يعني discours باش تحكيه له باش ينجم هو يواجه الصعوبات اللي عنده. صحيح ملاحظتك في محلها، يعني surtout فما نحن ما عندناش برشا يعني étrangers كي وفي équipe وكل شيء، كعبتين وكعبه، لكن البرا peut-être فما برشا يجيو على اساس يعني مقيمين وهما من اصول اخرى ويعيشوا يعني غاديك وحدهم و la situation ça diffère. donc كما قلت لك تعمل شوية تستوات وتشوف المشكل اللي هو عنده وتهز له ال moral من ال côté اللي هو يعاني فيها، ما تحاولش تجبد ال côté اللي هو لاباس عليه فيها وانت تفكروا فيها، mais c'est pas bien، ولي تعملوا accumulation تاع perturbations. les éléments اللي حاجات اللي ماهوش ما عندوش فيها مشكلة ما تحكيلوش عليها جمله. يعطيك الصحة لولو، c'est bon. هيثم، بالله باش نسألك juste قبل ما نعطي لخونا مناف يتكلم، les tests هذوما عندك انت موجودين les tests، ها؟ والله انا معناتها مش يعني informatisé، يعني عندي اوراق، عندي. طب فهمتك، المهم نجم partager le maximum. مثلا واحد حاجته test في حاجة معينة يعطيني، يكلمني. مش باهي، هاتوا نشوفوها من بعد. سي مناف خويا، خلينا نطلعوا باش نطلعوا ال rythme شوية تو. سي مناف. oui. تفضل خويا، عندك. حتوم يا غالي، juste مداخله صغيرة خويا علاء، وباش نجاوب في نفس الوقت محمد خاطر سال على ال motivation، على ال discipline à court terme و long terme، وعلاء جاوبوا théoriquement، معناها جاوبوا superficiel فوق. باش نعقب على الكلام نتاعو، خاطر لهنا رانا في الاخر نتعاملوا كما قلت لك، on est des êtres humains، راهو البشر هذوما في الاخر كلنا سواسيه. معناها انت باش تتعامل مع ملاعب نتاع كوره، الملاعب نتاع الكورة لازمك تاخذه من الناحية النفسية وفي نفس الوقت نجم تجاوبه. قال لك شنو هي la motivation à court terme؟ معناها انا long terme بعد نجم نقابله. لا، تنجم حتى à court terme، توا في اللحظة هذيك تنجم انت ت motiver. تقول لي كيفاش انا نجم ن motiver؟ نقول لك انا سهلة برشا. كل préparateur physique. عنده رئيس جمعية وعنده مسؤولين. انت بينك وبين روحك تراجع روحك، تقول ال club انا اش عندي رئيس جمعية شيخ homme d'affaires، عنده team، عنده الموارد المالية نتاعو، معناها تنجم تتقرب. احنا par exemple في ال club نتاعنا انا حكيت مع ال président باش كل challenge النهاية نتاعو تكون par exemple، يا اما par exemple احنا الجمعة هذه عملنا challenge، ربح واحد اعطيناه فلوس، الفلوس يدخلوا مع ال salaire، معناها انت fin du mois باش تصب salaire ك للملاعبي تدخل معاه اك ال coût هذيك نتاع challenge. كل قدير وقدره. تقول لي انت فلوس ما نجمش، احنا on va pas mettre ديما فلوس، نجموا نعملوا un bon d'achat من supermarché، grande surface، تعطيه معناها ديما قيمة رمزيه، كل قدير وقدره. نجم تعمل كيف كيف لهنا abonnement، نجم تعمل له abonnement معناها كارت، من بعد تولي عنده carte abonnement. اذا رئيس الجمعية نتاعك ولا عندك مسؤول حطيته في مخك موجود في ال club عنده agence de voyage، تحكي معاه انت تقول له ماذا بيا تعطيني نهارين ولا 3 ايام لل joueur هذاك اللي ربح، يمشي هو ال famille نتاعو من بعد. معناها il y a beaucoup des idées، mais la motivation ضروريه. راهو احنا في الاخر ريت نقول لك حاجه، انت باش تلعب طرح رامي، طرح رامي كي يبدا عدود انت ما تفدش، لازمك راهو ديما فما objectif وال discipline. راهو الناس كل عندها loi intérieure. Est-ce que الملاعبي احنا في l'amateur وال professionnel كي يغيب في ال séance يتسمى absent. بالنسبة لك انت في ال programme نتاعك obligatoire راهو لازم يكون حاضر. اذا انت باش تعمل séance live كيما نعمل انا، عندي نهارين في الجمعة séance live، اذا هو absent راهو absent، واذا هو في ال séance النهار العادي ما بعثلكش فيديو راهو absent، يتحمل مسؤوليته. ظهر لي انا قيدتك من 8 ل 6 نتاع العشية ما تنجمش تبعث فيديو، ما مش لازم تخدم معنا في ال club، خاطر احنا après tout رانا مقيدين ال club هذاك ديما خذوه من ناحية انه شركه، ماهوش club نتاع دارنا، club عبارة خدام في شركه، obligatoire بالسيف عليك tant que انت مصح معايا contrat انك انت على ذمتي. وال motivation نعاود نقول سهلة برشا، كل club يشوف شنو هي المسؤولين اللي عنده، شنو هما العلاقات، ونجموا راهو بحاجات رمزيه، bon d'achat، معناها اوتيل، فلوس، prime، فهمت؟ راه c'est facile. وسامحني يا حاتم قلقتكم، juste حبيت نعمل مداخله صغيرة هكا. لا لا خونا، لا ما فيها شيء، ماني قلت عندي سؤال ولا اشرف بن سالم قص ما مش قلت عندي سؤال زاد. لا خاطر هو كي لقيته باش يجاوب على ال motivation علاه ما معناها جاوب الفوق، فهمت؟ حبيته يجاوب من فهمتك انا فهمتك مزيانه plus pratique انت، اما ما جاوبش معناها comme il faut على الكورة، معناها فهمت، نحكي كرويا، فهمت؟ فهمتك، يعطيك الصحة. Déjà تكلمت في الموديل. نتعدى اللي بعده مناف، قلت مناف علولو باش تعدى لسي لسعد جرده، حب يسالك. سي لسعد تفضل. سي لسعد تفضل، انت تسمع فيك. معناه حاتم. خليه سي لسعد apparemment قصت عليه ال connexion، خليه يعاود يرجع لك شوية، يعاود يرجع لك. داخل بحاجة. OK. حبيت نحكي، قلت على les prix سي حاتم في المداخلة نتاعي، les prix quel que soit هي sport، يعني نحن on généralise l'intervention المداخلة ذي حتى على الهواة والصغار والكبار، معناتها c'était généralisé يعني، فهمت؟ و bien dit سي مناف، راهي ال motivation نجم تكون périodique، d'une manière périodique، حتى في وسط ال compétition ولا في وسط l'exécution de l'exercice ديما motivé. يعطيك الصحة. معانا سي الاسعد ولا مازال ما جاش منجي؟ الاسعد، سي الاسعد مازال يا حاتم. OK je passe. كمال السمك وين؟ باهي باهي كمال، تسمع فيا كمال؟ ابراهيم بوغانم، مرحبا. تفضل خويا ابراهيم يا غالي. ميرسي حاتم، يعطيك الصحة. ميرسي خويا علاء على ال présentation. عايش، merci beaucoup. انا نحب سؤالي، انا باش نحب نلخص لك شنو نخدم انا اليوم pratiquement، اليوم شنو عملت، ونحب نسالك شنو الحلول. D'accord. احنا في السد للاسف ما عندناش préparateur mental للاسف الشديد، فهمت؟ Pourtant équipe professionnelle واحد. Donc انا لاهي بال suivi psychologique تاع les joueurs. عندي application عند كل joueur فيها 5 questions على ال fatigue قبل l'entraînement، على ال fatigue، على sleep quality النوم، على ال general muscle les muscles و les douleurs au niveau du muscle. على stress وعلى ال mode نتاع ال joueur قبل l'entraînement. باهي، في الايامات العادية قبل l'entraînement يبدا عندي un rapport انا اللي نخدمه حسب الاجابات نتاع les joueurs، les 20 و 22 joueurs اللي عندي، ونعطي rapport لل entraîneur وال staff نتاعي: ال joueur اللي ما رقدش بالقدا، ال joueur اللي عنده مشاكل نفسيه، اللي stressé. donc يتدخلوا هما، que ce soit يحكيوا معي قبل l'entraînement والا ما يكملش l'entraînement كامل، ياخذوا des actions pratiques في les séances. هذا كيفاش نخدموا، juste حبيت نفهم كيفاش نخدموا. donc توا في ال situation هذه نتاع الحجر الصحي، les joueurs في ديارهم، bon، يعملوا على نفس l'application ويجاوبوني، وعندي un rapport قدامي بتاع اليوم توا، فهمت؟ bon، الاغلبية عندهم des difficultés في النوم خاطر ال rythme تاع النوم تاعهم تبدل. ils sont stressés خاطر ال période طوالت وتقلقوا الجوارات. باهي، ال mode très négatif. باش نعطيك un exemple، اجابات نتاع جابي. جابي لاعب اتلتيكو مدريد expérimenté، عنده capitaine في اتلتيكو مدريد، الناس الكل يعرفوه. donc capitaine هو، donc عنده expérience وينجم يكونترولي les sentiments تاعو و un joueur leader في السد. جاوبني انه ما رقدش بالقدا اليوم، il est stressé على الاخر، ال mode نتاعو down، négatif، فهمتني؟ انا سؤالي ليك، وسامحني كان طولت عليك وعلى الاخوه، شنو تنصحني باش نعمل انا؟ كيفاش نتصرف في حاله كيما joueur كيما قال؟ شنو نتصرف انا؟ هو في دار ولا نكلمه بالتليفون؟ اعطيني كان تنجم تجاوبني شنو نجم نتصرف pratiquement. des trucs برهوم. هذا السؤال. برهوم يحب des trucs، راه ما تحكيلوش في المطلق. اعطيني des trucs pratiques. تفضل. فهمتني؟ يعطيك الصحة حاتم، هذا هو. انا نحب توا نحكي على rapport اليوم توا. donc انا شنو نعمل توا؟ نكلموا غابي ولا les joueurs الاخرين اللي خاطرين؟ هذا joueur معناها عنده expérience. شنو نتصرف انا والا ال préparateur physique ولا l'entraîneur ولا اي واحد في staff ولا الدكتور ال médecin ولا اي واحد، شنو نجموا باش نخرجوهم من ال situation ذي؟ فهمتني؟ ويعطيك الصحه، ميرسي عليك. باهي. مرحبا بك خويا. قبل كل شيء يعني حسب les paramètres اللي قلتهم، صحيح l'hygiène de vie يعني تدخل في ce qui est psychologique ويعني في ce qui est préparation mentale، stress كيف كيف، ال mode اللي هو يعني ناقص motivation حسب ما حكيت على ال joueur هذا، يعني ceux qui sont pas motivés، كل شيء motivation. عندنا توا قلت لي fatigue. fatigue من شنو؟ يعني خاطر ما رقدش بالقدا عنده fatigue، ولا fatigue شنو؟ musculaire؟ fatigue شنو؟ mentale؟ شنو بالضبط؟ Non، ال fatigue ça va، il est pas fatigué. انا عطيتك exemple تاع غابي، il est pas fatigué، ça va، ما عندوش la fatigue لا des douleurs musculaires، اما stressé. اي voilà، comme exemple n'importe quel joueur en général. Bon، il est stressé، ال mode نتاعو down، طايح، معناها mode zéro و n'est pas ما رقدش بالقدا واموره ça va pas في النوم وفي ال période هذه. Bon، ال fatigue انا عندي قدامي ال rapport، جاوبني OK، مش تعب وما عندوش حتى مشكلة في les muscles. ما عندوش مشكله. عليه ال mode راهي المزاج نتاعو راه. تفضل. متفاهمين، اي ماهوش motivé، ماهوش مش هي يخدم donc. Exactement. انا j'ai insisté على ال côté humain et mental، هو اول حاجه، humain et social هو اول حاجه. قلت لي انت هو c'est un joueur cadre يعني في l'équipe و expérimenté ومنتدب وانت de haut calibre، هكا ولا؟ معناتها هو عنده auto الحاجة الباهيه انه عنده auto-évaluation parfaite، يعني وحده وحده يقول لك راني ما عنديش mode وراني stressé وراني ما رقدتش مليح. شوف، الحاجة الباهيه انه عطاك المعلومات صحيحه ذي en premier lieu. انا في المداخلة بتاعي حكيت على ال côté humain social. هل انت سالتوش يعني عندوش اشكاليات اخرى يعني تتعلق بالفاميليا بتاعه، تتعلق باصحابه؟ هذا المطلوب اول حاجة تعملها يعني باش détecter شنو هي مشاكله الاخرى، يعني كانسان باش تتعامل معه. راهو بالحق ان شاء الله تو تكلمني وتقول لي راني عندي حاجة فقت بيها، عنده اشكالية تكون humain والا social. هذه اول حاجة. راه واحد عنده هو لا ما نتصورش عنده، لانه هو في ال feedback نتاعو ديما اموره OK، ديما في ال feedback معناها مريقل، ما عندوش مشاكل. اليوم امس واليوم تقريبا تغير المزاج نتاعو، فهمت؟ فانا سؤالي l'intervention شنو نعمل انا؟ نكلمه شنو بالضبط؟ هذه des trucs pratiques. Pratiques نعطيك فهمني واحد questionnaire نتاع مقياس نتاع stress، و questionnaire يقيس لك ال mood وتطرحوا عليه، ومن بعد تعطيني شنو حكى لك باش نجموا نعطيو الوصفة نتاعو اللي لازمك تعملها له في l'entraînement. ينجم يكون الحلول، يعني بعد ما نعملوا له les tests نتاعو ينجم يكونوا الحلول شكون ياثر عليه، que ce soit d'une manière verticale اللي هي كما قال لك سي مناف راهو تكون يعني تكون احترام النادي، والا d'une manière horizontale فما شكون ياثر عليه. اما لازم تطرح عليه les questions هذوما باش تعرف شنو المشكل اللي عنده. راهو ينجم يقول لك OK، اما كي تعطيه ورقة يجاوب عليها questionnaire ما يظهرش OK. فما حاجات des questions une technique تغلط، هي تنجم تعطيك نفس السؤال في مطروح بطريقتين اللي هو نفس السؤال ويجاوب عليه مش بنفس الطريقة، donc تعرف اللي هو عنده مشكلة في الحكاية دي، فهمتني؟ يعني ال questionnaire هذوما validés يخليوك détecter المشكل نتاعو. هو نجم تسأله نفس السؤال بالطرق ما يجاوبكش بنفس الطريقة، donc هو عنده اشكالية في الحكاية هذيك، d'accord؟ ومن بعدها تعرف est-ce que هو لازمه كبسة معناتها واحترام وكذا كيف ما هو يحترموه، والا لازمه يكون يتلهى به d'une manière معناتها humaine et sociale، d'accord؟ خاطر ال mode وال stress ما تكون كان من الحاجات يعني اللي هي هذيك، يعني manque تاع motivation، والا عنده اشكال عمل له dysfonctionnement حتى في مخه باش ما نخليوش يخدم. ابراهيم انت ما عندك شيء normalement غدوه صباحه؟ Oui خويا ما عندك شيء normalement غدوه صباحه؟ لا ça va مريك. نوليو كان نقعدوا معاه ثلاثة انا وياك، وهو كان عنده الورقة نتاع les tests هذيا نتاع stress يمدها لك direct، ما عندوش تقيد وكهو، وغدوه تخدم عليها. ما نتوقع Exactement حكاية كيك اسبانيا ما ولات الثانية اسبانيا تو في اللطف في الكورونا تنجم تاثر حتى على ال côté هذيك. اكيد برهوم اكيد يعطيك الصحة، merci bien. كان عندك تدخل من بعد انت راك انت اللاعب محلول معك. يعيش excellent. انا مش اختصاصي انا لاني شوية نخدم في ال côté هذيا، donc حبيت نستفاد منه. يعطيك الصحة سي خونا علاء الغنيمي، يعطيك الصحة، merci bien. عايشك يا برهوم. سي الاسعد منجي، وينو سي الاسعد يا منجي؟ اسمع فيا. هاي تفضل سي الاسعد، عندك الميكرو باش نقص من عندي. انا ساعة باش نعطيكم خبر، توا قاعد نتفرج في المانيا، رئيس الجامعة العالمية لكرة القدم قال رد بالكم ترجعوا تلعبوا الكره قبل ما توفى الكورونا. توا مازلت نسمع فيه في النمسا في سكاي تاع l'Autriche. هذا خبر كما نقولوها live. اما نرجعوا للموضوع نتاعنا. فما حاجتين انا نسال الدكتور كيفاش من ناحية psychologique كيفاش نجموا نحضروا الملاعبيه في الظرف هذايا باش يرجعوا يتريناو. قاعد نشوف انا كيميتش قال لك خايف نرجع نترينا. شنو هي الحاجة اللي باش نجموا في الوقت هذايا في وقت الكورونا باش الملاعبي يرجع ويبدا حاضر ذهنيا باش يرجع يترينا؟ هذه الحاجة الاولانية. الحاجة الثانية اللي plus nécessaire بالنسبة لي انا، اللي انا خدمت من الناحية هذه في هوفنهايم وخدمت في يونغ بويس بيرن، وانه فما حاجة وان le travail mental ما نشوفوش يبدا في l'équipe senior، لازم يبدا على الاقل في l'équipe minimes cadets juniors. عندنا مثلا في تونس دكتور، وانا في المستير كي تلعب بال cadets نتاع المستير ضد l'Espérance تلقى الملاعبيه déjà قبل الماتش عارفين يلعبوا contre les grands clubs راهم باش يخسروا. معناتها نفسانيا الملاعبيه تبدا ماهيش حاضره. احنا كنا في l'Autriche، انا j'étais l'entraîneur de l'équipe nationale moins 16 و moins 18. عندنا في كل catégorie، تسمعوا فيا؟ اي، معك معك يا سيدي. عندنا في كل catégorie un entraîneur mental باش يحضر الملاعبيه كيفاش نلعبوا contre اسبانيا ولا باش نلعبوا contre المانيا. يبدا الملاعبي من الصغرى يبدا حاضر وانه باش ينجم يقف قدام المنتخب الالماني ولا المنتخب الاسباني. احنا في تونس اليوم ناقصه. انا نشوف ان le travail mental يلزموا يبدا من اللي احنا minimes و cadets و juniors، باش الملاعب غدويكا وقت تجي au niveau du junior match contre ال Club Africain ولا contre Espérance، هذوما اسامي كبار وما يسمع كان بهم هما، يبدا الملاعب هذاك déjà mentalement حاضر. شنو هي الاشياء اللي تشوفها انت اليوم في تونس باش الملاعبي à l'âge de 16 ans، 15، 16، 17، il est prêt باش يعمل présentation dans un match contre الجمعيات الكبار وينجم يربح الجمعيات الكبار؟ اليوم كما تشوفها انت في تونس كامله، كي تشوف البطولة تلقى احنا سنة خدمنا بالكدا ياسر au côté du mental. الحمد لله l'équipe espoir نتاعنا classée الاولانية على خاطر خدمناهم côté mental. راهو نجموا contre اي جمعية تنجموا تربحوا بالثقه، بالكلام الباهي، beaucoup des exercices mentaux. كيفاش تشوفها انت دكتور؟ d'accord، قبل كل شيء يعني مرحبا بك سي الاسعد. وبيك عاش خويا. يعني نطرحوا المواضيع هذيا ensemble، وفخر كبير كتوانسه وعرب. نحن قبل كل شيء سالتني على اللاعب اللي باش يرجع للبطولة يعني. بطبيعة الحال. اللاعب اللي باش يرجع للبطوله، البطولة يعني c'est fini، يعني déjà خذاو قرار باش ترجع. Sûr. Sûr. نحن الانسان وقتاش يتقلق؟ هو وقت اللي يلقى le côté universel مختلف عليه هو. معناتها يقول لك العالم الكل مش يلعب، باش نجي انا نلعب لهنا. فما اشكال في الاسعد، صحيح لا صحيح. لهذا هو تو ماهوش مقتنع انه باش يلعب وقت اللي فما وضعيات صعيبة كيما هكا. شوف، ال peur، de la peur هي راهي هي علم، يعني تنجم تعمل une gestion تاع peur. ال peur qui doit être معناتها exister، موجود، il ne passe pas un seuil باش يخليه يعني perturbé. سي الاسعد يعيشك تحت التلفزة خاطر احنا OK، سامحني. تفضل كمل على لهنا سي الاسعد، est-ce que هو خايف puisque il est prudent والا خايف لانه ça y est فات منه انه وصل لل degré نتاع خوف ما خلاهش يلعب؟ ما لهنا لازمنا نتستيو ال degré نتاع ال peur نتاعو. عندنا des techniques سي الاسعد نجمو نشوفوهم الحكاية هذوك، d'accord؟ Et à partir من les résultats نتاع l'analyse نجموا نحن بصراحه، يعني اذا كان هو شكون الاقرب له في l'effectif اللاعب هذا؟ L'entraîneur bien sûr. الاقرب له هو l'entraîneur. سي الاسعد، بعد معناتها بعد l'analyse نتاع الوضعية بتاعه، que ce soit يعني خايف انه prudent ويتصلح ولا خايف عمل الخوف عمل له effet de la sédentarité، تولي لهنا ثلاثة تنجم يعني تعمل له un suivi psychologique. يعني ما نجمش يلعب لك من الاول ومن بعد يلعب يعني بال répétition ب les consignes. يشوف صحابه يلعبوا ما يجرى ولا شيء ولا باس، يولي يلعب. Oui، صحيح. فهمتني؟ والا اذا كان هو prudence يكفي انك تحكي معاه في ظرف وجيز، اللي ياثر عليه اللي يحبه برشا هو اللي يخليه يلعب. تاخذه من ال côté يعني côté نتاع confiance. OK. ان شاء الله. بالنسبة للملاحظه نتاعك، الصغير يتعدى بال les catégories jeunes بال préparation mentale وال suivi، راهي suivi تبدا بصراحة هي موجودة d'une manière ordinaire. كما تلقاش préparateur mental تلقى البو، الام، تلقى القريب اللي لاهي بيه. اللي يحب يعمل ي investi فك الصغير هذاك راهو محيطين به الناس هذوما، وراهم automatiquement يعني ياثر عليه اكثر حتى من les entraîneurs نتاعهم. يعني في الوضعية هذه la suivi psychologique هي موجوده، ماهيش une page blanche، راهي موجوده. باش يجيك اللاعب باش تلقى عنده افكار وعنده تصورات، لازمك انت ت analyser هم وت développer. لهنا انت حكيت على جوارات الكل خايفين، اكد في الاسعد فما برشا جوارات ما يخافوش في l'effectif مثلا نتاع مستير كما قلت انت باش يلعب contre النادي الافريقي ولا الترجي ولا اللي هو، فما برشا فيهم لاباس. راهو les sujets هذوكم اللي لاباس ينجموا يكونوا l'exemple القريب من les sujets اللي هما خايفين. انت مثلا واحد ساعات باش تعمل sorte نتاع تنجيزه ينجزها صاحبك، انت تخلط عليها وراه، تخلط وراه خاطر تشجعته، خاطر صاحبك هو عملها خيانة ما نعملهاش. هذاك اول واحد ينجم ياثر على l'effectif انه ما عادش يخاف، هو les sujets نجموا نوصفوهم ب les sujets normaux، les sujets اللي لابس عليهم وعندهم الشجاعه، هذوك هما يعطيو الشجاعة لبقية العناصر نتاع l'équipe. تنجم تعمل une équipe solide ما تخافش من حتى حد. ما عندكش à défaut، ما عندكش حتى واحد شجاع. يعني لهنا nous allons recours à معناتها à des tests et renforcement نتاع renforcement كيفاش amélioration de l'intelligence émotionnelle. يعني نخدموا على l'intelligence émotionnelle، c'est-à-dire يعني في تحضيرات المباريات نجم تقرب لل niveau نتاع الجمعيات اللي باش تقرب لهم انت. les matchs amicaux ديما نحن ناخذوا الجمعيات الصغيره، لو يحبذا انه العقلية تتبدل وفي les matchs amicaux يجيو معناتها يلعبوا des matchs معناتها مع جمعيات de grand calibre ضد بعض. oui، ما تنساش، لا بالله دقيقة بركه. تفضل. ما تنساش راهو انا نتفكر on a joué des matchs مع ال Club Africain، فما même dans l'équipe senior فما des joueurs يقول لك، مش يقول لك، انا نعرفهم، contre بومي انا واحد منهم. فما les ماتشات الكبار تلقى الملاعب ما ينجمش يلعب الماتش هذاك، يلزمو يستانس. انا كي لعبت في ال club قعدت يمكن 6 اشهر باش استانست نجم نلعب contre l'Espérance ونجم نلعب contre l'Étoile، ونجم جيت من جمعية كنت نلعب في division 2 في ال JSO وقتها، وجيت ال club les matchs الاولانيين نتاعنا فما ال Coupe de presse l'Espérance ووداد البيضاء، donc des grands clubs. انا واحد من الناس كنت سقيه ساعة ساعة ما عادش نحس بهم من الخوف. donc c'est un côté تعيشها كي تبدا لعبت الكوره، فهمتي؟ كي تبدا، انا قلت لك هذوما عشتهم comme joueur، واللي قاعد تو قاعد نحصل فيها بالنسبة للملاعبيه نتاعي، فهمتني؟ فما des joueurs اللي le jour de match، les grands matchs، اربع خمسة ماتشات في العام، ساعة ساعة يقول لك لازمك تنساه، على خاطر تعرف اللي الماتش هذاك راهو فيه برشا stress، وفما des joueurs اللي ال stress هذاك ما ينجموهوش. ايه سي الاسعد، لهنا في ال séance d'entraînement راهو le rôle de préparateur mental يكون يعني spécifique بالنسبة لل joueurs اللي ن détecter وهم نحن عندهم ال seuil نتاع ال peur كبير ياسر. يعني حتى في l'entraînement في الاسعد تعمل لهم défi في كل l'application ولا exercice ولا schéma technico-tactique، حتى بال expérience اللي تكسبها لهم بال visionnage و l'imagerie mentale، راهو ينجم يعطيه فكرة على نفسه، خاطر يعمل auto-évaluation. عندي des tests اخرين نتاع auto-évaluation نتاع ال confiance en soi، يعني ال questionnaire تاع l'estime de soi، ينجم يشوف روحه هو لاباس، alors que وقت اللي يجيه l'adversaire يخاف. لازمك انت وقتها تعطيه les données هذوكم، c'est très important. كما قال سي نيكولا مداخلته البارح عجبتني، عمل لهم une sorte تاع affichage نتاع les tests نتاعهم باش واحد يدرك، يعرف انه هو ال niveau نتاعو راهو مازال ناقص، وياخذ كيف واحد باش تعطيه note d'évaluation. ويحب يعرف العدد نتاعو باش يحسنه. هكاك راهو زاد لما تحسس ال joueur انه قاعد يتحسن في l'entraînement وفي les applications، match d'application، بل حتى les compétitions، يعني كما قلنا احنا officielles، ينجم درجه كبيرة تنتجريه في ال groupe. خويا ميرسي عليك. انا كي نشوفك لابس survêtement نتاع دورتموند يقولش عليا عايش في المانيا. Merci beaucoup، عايش خويا، عايش. يا سي راس، عندك الميكرو، ما تنساش راهو قبيلك خرجتك مش بالعاني، راهو خاطر بلاش اسم. ما يسالش خويا، ما يسالش اخويا، ما يسالش. عايشك عايشك سي راس. عايشك. عايشك، تنساش الميكرو. ابراهيم شرف الدين. السلام عليكم. عمدا بعد خيط لك اسمك، تفضل سي شرف الدين، اختصر. السلام عليكم. السلام عليكم. باهي سي حاتم، بعد انا جيت باش نقول اللي انا عامل préparation mentale، يعني ماستير في ال préparation mentale، و juste كانت عندي تجربه في شبان الترجي وقتها في عام 2013 2014 في l'unité وقتها. يعني النجم كان بعد انكم النجم نتفاعل شوية مع ابراهيم ومع سي الاسعد، وعندي سؤال للدكتور. اسال السؤال وخلي التفاعل في الاخر، تو نزيد نقعد راحتنا، خاطر عندي 12 واحد باش يسالوا. تفضل. OK juste بانك. بالنسبة دكتور، جبت على ال suivi psychologique، جبت على ال coaching mental، حكيت على ال préparation mentale، وحكيت على préparation psychologique. Donc scientifiquement هما نعرفوا نحن اللي هما كل حاجة عنده structure bien déterminée. يعني هو ال thème تاعك c'est très original. Donc c'est le suivi psychologique، c'est dans le vent، oui، خاطر هو اللي يهمه ال prévention، les thérapies وال conseil وال soins. اما وانت تحكي جبت ال préparation mentale، جبت ال préparation psychologique، اللي هما كل واحد عنده un type نتاعو، يعني عنده une structure bien déterminée. صحيح. بالنسبة كما قلت انت suivi psychologique، يعني تتعدى على bien sûr هي عبارة واحد عندك وصل اضطراب نفسي كبير وباش تداويه. ال coaching mental يعني vous avez bien يعني في l'exécution des exercices فما des paramètres mentaux و paramètres psychologiques تاع réflexion و concentration وكل شيء. و la préparation mentale bien sûr هو في خضم ما يتفاعل مع اللاعب X، معناتها في نفسه ولا في l'environnement نتاعو، يعني يتفاعل ياثر فيه، يعني فما des facteurs ياثروا على اللاعب ككل في تطبيقه يعني في ممارسته للرياضة والا في تعامله مع الناس. صحيح صحيح. انا حكيت على coaching mental، دخلت فيها la performance، حكيت على suivi psychologique. Nous devons détecter ساعة قبل كل شيء le sujet عندك، les footballeurs اللي عندك، تشوفوا نحن تحكي مع واحد يعاني من مشكل ولا لا، يعني قبل كل شيء باش انت تركز له على ال concentration قبل ال coaching mental، باش لازمك تتبعه psychologiquement، كي هو لاباس الساعة ينجم يعمل l'exécution تاع l'exercice باش نجم تطبق عليه les tests. يعني لازمك تشوف هو est-ce que هو sujet normal والا ماهوش normal باش تطبق عليه les tests نتاعك. و bien sûr la préparation mentale عندك objectif معينة، que ce soit في l'entraînement والا في ال compétition، هذيك تخدم عليها la préparation mentale نتاعك. معناتها في اللقاء شنو تخدم له، في التمارين حاجات تخدمهم له يكونوا sophistiqués affinés باش تنجم يأدي هو الوظيفة نتاعو في كل situation، est-ce que يعني est-ce que ce soit في situation d'entraînement ولا situation de compétition والا généralement en situation معناتها في علاقته مع محيطه الخارجي والاجتماعي. à cours d'eau. جاوبتك ولا؟ يعطيك الصحة. Oui, يعطيك الصحة، c'est bon presque اللي حاجتنا به. شرف، يعطيك الصحة، تفهمت الكلام اللي قلته لك. كان فما حاجة في الآخر، عندنا وقت في الآخر. إن شاء الله، إن شاء الله، مش مشكل. عايش. فاكر فهمي موجود معنا؟ فاخر فهمي. فاكر، أنا فاكر. أنا قيت بالغلط. تسمع فيا خويا؟ تفضل خويا واختصر. السلام عليكم. اللي عنده ميكرو محلول يسكر كيما التومي. تفضل خويا فاخر. تفضل. السلام عليكم، يعطيكم الصحة على كل شيء. هذه أول مداخلة ليا. باش نسألك على ال deux volets اللي هما psychologique و mental، اللي انت تعرف بالكدا اللي فما فرق ما بيناتهم. حبيت نركز الاكثرية على ال confinement، معناها مش الاكثرية حاجة نتاع formation، معناها ال futur يبدا واحد في moment stable في ال période نتاع ال confinement هذا. ساعة اول حاجة نحن ما عندناش des préparateurs mentaux في تونس، معناها اللي هما pratiquants في ال Ligue 1 و Ligue 2، معناها نحب نخصص في البطولة نتاعنا نحن في تونس. انا بيدي خدمت préparateur mental، deux casquettes entre préparateur mental et coach. Donc لهنا ال volet psychologique الاولاني اللي في période confinement يخص ال côté financier اللي ما تجبدش توا حتى توا. ال côté financier اللي هو ال joueur عنده un contrat اللي فيه prime de rendement. Donc هذا اول habilité psychologique اللي نجم تمس ال joueur. شنو هي ال perception نتاعو هو في ال renouvellement de contrat vu les conditions هذوما، les conditions تاع ال pays اللي هو فيه، كيما نخصص اللي نحن في تونس. وال perception تاعو هو زاد كيف اللي كيفاش عام الجاي باش يكون موجود في الجمعية في ال renouvellement de contrat، والا est-ce que عنده des objectifs باش يمشي يخرج في l'étranger ولا باش يوسع ويطمح في حاجة ما خير. تسمع فيا خويا؟ معاك بالكدا. اي d'accord، c'est bon. ال volet الثاني اللي هو mental، volet mental. باهي كمل لي، ما يسالش، ابدا بال volet psychologique وبعد نتعداو للاخر mental. Tout d'abord يعني كما عملت الدول الكل وكما عملت دولتنا زاد في تونس، plutôt انت حكيت على club professionnel يخلص في لاعبين professionnels، يعني صحيح فما des difficultés partout، فما difficultés قاهرة، يعني ما تنجمش يعني النادي يبدا عنده ما عندوش des ressources يعمل le plus possible باش يدفع جرايات اللاعبين. يعني بالنسبة لل clubs كي يبداو comme si des entreprises، يعني كما قلت انت، ويخلصوا في اللاعب راهم باش يجتهدوا يخلصوه sans rendement. تعرف انت ما همش قاعدين يتريناو وكل شيء، ومش قاعدين يعني يلعبوا في les compétitions وكل شيء، يواصلوا الى حد ما. يعني bien sûr نحن on n'a pas encore معناتها anticipé المدة اللي باش تكون يعني طويلة ولا قصيرة في تونس، يعني باش pour reprendre يعني les activités d'une manière ordinaire. يعني les clubs متفاهمه معك، سامحني كان قصدت عليك. Juste l'impact psychologique هذايا، شكون ال contact direct باش ينجم moins il affaiblit l'impact psychologique على ال joueur، شكون في الجمعية؟ Puisque نحن ما عندناش des entreprises، ما عندناش des préparateurs mentaux، ما عندنا حتى حد. معناها normalement ديما في ال gestion directe tout ce qui est financier c'est pas le staff technique qui s'engage pour ça. Donc c'est l'organisation administrative واللي هي على راس الجمعية. Est-ce que نحن لهنا ك staff باش نكلموا رئيس الجمعية باش نقول له نحن معناها طيح ال tension على الجوارات، شوف لهم حل كذا، هو بيدو باش يقول لك انا déjà في situation problème، شنو الحل باش هنا نخرجوا منها؟ صحيح، هو ممثل بتاع الجمعية ك organisme، هو رئيس الجمعية en premier lieu. يعني هو سامحني لما يحلل ال situation بتاع اي joueur، يعني لما يحلل ال situation بتاعه يبدا بروحه قبل الناس الكل، يقول انا كيفي كيف غيري، يعني déjà انا مانيش نخلص هكا ولا مانيش نعم، يعني ما همش يعملوا فيه. وانت ك staff زاد ماكش ترى اني فما une sorte de discrimination ولا صعبين عليه. الناس الكل يعيشوا في وضعية كيما هكا، يعني ما فيهاش حلول immédiatement. حاجة برك قلت لك، اجتهدت الدول والعناصر والهياكل الرياضية والناس الكل هذوما اجتهدوا ب les dons. هي اول حاجة يعملوها les dons، ما عندهمش حتى source اخرى في حدث راي حرب، يعني ماهيش يعني confinement وكها وشد دارك، ليه صحيح هذاك، لكن حرب يعني عجله الاقتصاد مش قاعدة تدور اصلا. يعني هو لو d'une manière، يعني نحكي لك في d'une manière économique، في l'aspect économique. بالنسبة l'aspect psychologique، يعني هذا هو راه مش عن معزل عن بقية ال groupe، يعني اللي باش يشكي ولا باش يتشكى من مشاكل، يعني من باش نقرب لك شوية باش ما ناخذش برشا وقت. اي نقرب لك شوية باش ما ناخذش برشا وقت. نقولوا نحن on suppose ال contact توا في ال confinement باش نخليو ال maintien نتاع ال joueur يكون من ال préparateur physique ولا l'entraîneur ولا l'entraîneur adjoint ولا اللي هو اللي باش يبدا يحكي معاه. اول ما يجبد له joueur يقول له انا ما عنديش فلوس باش نصرف على دارنا، ما عنديش فلوس باش نخلص كري، ما عنديش فلوس باش نخلص قرض، باش نخلص كذا، باش نعمل كذا. شنو ينجم يكون الجواب اللي باش يطيح الحكاية هذه، l'impact psychologique على joueur؟ شنو باش نحكيو معاه؟ شنو باش يكون communication اللي معاه باش نحن au moins نطيحوا شوية في l'impact psychologique هذا؟ اول حاجه باش تحكيو معاه انكم انتم تتفهموا الوضعية هذيا، sûrement يعني عنده un effet مأثر عليه، وانتم متفاهمين الوضعية دي، ما تنجموش تقولوا له راك غلط. اول حاجه. ثانيا، يعني باش بصراحة يعني باش الحق باش تحاولوا كما نقولوا نحن باش تصبروا وباش تقولوا راه، يعني باش تحكي معاه على اساس فما حلول، والحلول يعني انتم vous aurez معناتها la possibilité معناتها باش تحكيوا في غيابه هو مع المسؤولين على اساس يعني الاخلاص نتاعو، على اساس ال bien-être، تبداو بال moindre يعني باي حاجة ت motiver. يعني انت تحكي على joueur بركة ولا اثنين ولا ثلاثه. نجمش تكون ال motivation هذايا، نجم تكون ال motivation هذايا مثلا fixation d'objectif، fixation d'objectif مثلا. انا حكيت على الوضعية دي، كنت حكيت ب point économique، يعني قلت لي فلوس، انت ما قلت لي فلوس. تعملوا un travail، un tableau de fixation d'objectifs financiers باش هو من بعد au moins في ال récupération، في ال reprise نتاعو، هو au moins يبدا عنده budget باش بعد moins تولي يكون عنده la bonne gestion، خاطر نعرفوا les joueur ات اللي n'ont pas la bonne gestion. هو انا في المداخلة تاعي حكيت على ال gestion de la carrière وحكيت على l'investissement، d'accord؟ هذه من ال côté العلم، يعني العلمي، انه يعني تعطيه حاجات انه هو راه مش جاي لهنا يلعب ولا كذا، رانا نحن باش ن investir وراك باش تخرج، معناتها باش تجي باش تخرج من الباب الكبير ك joueur، رانا باش ن forme، معناتها باش تعمل formation à part انك تعمل اسم وكذا. ال club راهو عليه، يعني عنده وظيفة للاعب، راهو النادي يعني لما يعطيه الاسم ويعطيه ي anticiper له l'investissement نتاعو ويعمل له une création، une gestion de la carrière، راهو نتصور عمل معاها الباهي برشا برشا. يعني الحكاية اللي يحكي فيها تاع salaire ينجم diminuer ها انت كما قلت انت بال progressivement، بشوية بشويه، امور économique و gestion تاع فلوس. بالنسبة انه باش يكمل ال contrat ولا، انا لاحظت في ال remarque نتاعك انه وين باش يخرج ال contrat، هو العالم كله endommagé، يعني باش تحكي معاه في ال sens هذا انت راهو مشكل universel. ال choix نتاعك كيفاش معناتها باش ياخذ، sur quelle base انه هو ال joueur باش ياخذ ال choix هذايا، هو مشكل universel. ها باش نجاوبك، شنو ال base نتاعو؟ هو ديما des managers تو معناها نعرفوا قاعدين نتبعوا حتى في الكورة مثلا، نقولوا نحن ديما قاعدين في تونس، حتى ما نخرجوش لتونس، نمشيو حتى الخليج شوية مثلا. نقول انا l'exemple تاع السعوديه، تسمع ب joueur باش يتفسخ، تسمع joueur يحبوا يشريوه، pourtant اللي هي نحن في période de confinement، rien n'est sûr. donc فما معناها ديما نعرفوا joueur ات عندهم contact مع les managers. les managers ينجم يقول له حتى في ال période هذايا اخدم على روحك مليح بال travail اللي هو موجود في ال confinement، راك انت joueur cible، peu importe، ترى من بعد في ال reprise نجم فما contact direct مع الجماعة هذيك، فهمتني؟ اللي هي normalement حاجة معناها تكون confidentielle، وكي يبدا فما préparateur mental، يكون préparateur mental في باله بها الحكاية هذه ونجم يخدم عليها باش هو au moins يزيد يطلع له في ال motivation نتاعو، هو طيح له موجود. psychologique اللي هو اللي عنده معناها l'impact نتاع الفلوس. باش ينجم يخدم عليها. Par exemple معناها ال lien اللي موجود ما بين هذوما الثلاثة primordial، معناها لازم يكون ما بين manager و joueur préparateur mental، والا نقولوا نحن l'entraîneur اذا ما فماش préparateur mental، خاطر هو ال vis-à-vis de confiance نتاعو هو مع ال joueur. صحيح. يعني حبيت نقول لك لهنا on est dans un combat d'argumentation، يعني لهنا tu dois comme préparateur mental ou bien entraîneur يعني le convaincre اكثر بال investissement اللي ناجم يقدمه ال club نتاعك. شوف هي عادية هي الحكاية لما يتبع seulement يعني الاسم تاع ال club والا الفلوس اللي باش تتعطى، هذا طبيعي. لكن هاني يقول لك فما des détails نجم انت تارجيمونتي كلامك وال séduction تاع ال joueur par la gestion de la carrière، والا كما قلت انت يعني وحكيت في ال conversation يعني في ال intervention انه فما des objectifs كبار à long terme، وتحكي له اكثر تقرب له على ال court terme، يعمل ربي دليل لل long terme، d'accord؟ ديما تخدم له على ديما تقسم لك تقسم les objectifs. خاطر خديت شوية وقت، خاطر شوية وقت باش نتعدى لك ال volet mental، معناها باش نتعدى لك ال volet mental مع ال psychologique. Bon، ال préparateur physique ينجم يخدم الخدمة كما اللي حطيتها في الفيديو، ينجم يخدم الخدمة اللي فيها des stratégies mentales اللي هما visées ويتخدموا مع ال préparateur physique، سواء في ال terrain والا في ال période de confinement. يقعد tout ce qui est technico-tactique، يقعد tout ce qui est technico-tactique. لهنا مثلا نحن قلنا ما فماش préparateur mental، ça n'existe pas. نقولوا زملائنا اللي قاعدين يرانيو في ال Ligue 1 ولا في ال Ligue 2 واللي عندهم contact نقولوا نحن réduit معناها مع الجوارات في ال période de confinement. Donc ال travail technico-tactique كيفاش ينجم يكون؟ كيفاش fixation d'objectifs نتاعو هو تنجم تكون موجوده، وكيفاش ال façon اللي باش تكون فيها ال communication باش هو ينجم يخدم travail technico-tactique، معناها كما نقولوا قريب شوية للواقع. خاطر راهو ال travail physique اللي يخدم فيه تو مع ال préparateur physique en période de confinement c'est pas suffisant، على خاطر هو يحب l'épanouissement، يحب ال terrain، يحب ال stress، يحب يعيش ال pression. كيفاش نحاولوا نقربوها له هذايا باش نهار اللي فما reprise ما نلقاوش بدن حاضر physiquement وال mentalement côté technico-tactique il n'est pas présent. وقتها باش نوحلوا في مشكلة كبيره، باش يولي un athlète بحذانا ما عادش un joueur de football، فهمتني؟ D'accord. في المداخلة حكيت على هذايا، يعني باش نفقدوا l'aspect يعني نتاع la compétition و ce qui est travail يعني en présentiel قدامك ال groupe وكل شيء. لكن توا نحن باش نخدموا كما قلت لك انت باش ما تلقاهش هو كما قلت انت يعني بدن حاضر اكاهو. ال travail doit être يعني spécifié et orienté vers les situations de match، يعني تقرب في خدمتك مع ال préparateur physique لل situations de match في les exercices، وهما ادرى بهذا ويعرفوا. حكيت انك تحط له في مخه اللاعب انه ال travail individualisé راهي pour améliorer les habiletés motrices نتاعو en général، فما بالك انت حسن les défaillances. يعني normalement face à ces conditions ينجم تلقاه مخير، حتى vous allez développer يعني quelques défaillances في اللاعب، وتو تو يعني تتاكدوا من هذا. بالنسبة اكثر حاجة نحن ما نجموش نعوضوا les compétitions proprement dites، mais aussi لازمنا ما نكتفوش يدينا. Donc حكيت على l'aspect les effets تاع ال compétition، باش ترجع les compétitions اللي لعبتهم وباش تصلحهم وباش تحكي مع الجوارات يعني معناتها وتتواصل معاهم وتوريهم كان لازم visio تعمل التكنيك نتاع ال visionnage. اذا ما فماش تحكي على الماتشوات directement، معناتها communication مع ال joueur. Juste نعطيك deux propositions اللي انا deux propositions في ال contexte هذا. اختصر. شوية بركه، juste هذه بركة حتى معناها deux propositions. باهي خويا سامحني. نقولوا نحن في ال Ligue 1 ال visionnage موجود، معناها. نتصور ال visionnage في ال Ligue 1 معناها الجوارات تعطيهم معناها des exercices، نقولوا نحن des exercices انه كل joueur باش يتفرج في روحه وفي ال compartiment نتاعو هو، معناها باش يعاود ماتشوات تلقاهم télévisés ولا عندهم شكون اللي قاعد يصور لهم، وباش يعاود يتفرج في روحه ومن بعد يخرج لك كيما نقولوا نحن كيما عنده مثلا carnet d'entraînement، هو تعمل له carnet d'entraînement حاجة جديده، تقول له تفرج في روحك ومن بعد اعطيني انت معناها ال bilan تاعك انت شنو ريت روحك techniquement، tactiquement، physiquement في ال bloc نتاع صاحبك. معناها هذا يقولوا في ال Ligue 1. في ال Ligue 2 bon ما نجموش نعملوا حاجة كيما كي، mais je propose peut-être انا زاد كيف les jeux vidéo مش يلعب مع des étrangers، معناها تزيد كيف تعمل des compétitions، par exemple des jeux vidéo، que ce soit معناها كان possible يبداو عندهم مثلا PlayStation ولا اللي هو، والا كان possible زاد كيف فما des jeux vidéo par téléphone et tablette اللي تعمل لهم des compétitions en forme de championnat، وكل واحد كيف زاد مثلا في ال Ligue 2 ينجم يعطيك انا شنو التكتيك اللي لعبت به وعلاش لعبت بالتكتيك هذايا، انا شنو كنت في ال poste نتاعي، انا est-ce que عملت على ال poste اللي فيه انا باش يكون point fort في ال formule نتاع ال jeu vidéo هذا اللي عملتها مع اصحابي، وتكون زاد forme de championnat اللي تخليهم au moins يعيشوا ديما les postes نتاعهم ويعيشوا ال travail technico-tactique. ما عرفتش شنو رايك انت مثلا بالنسبة لل proposition Ligue 1 ولا Ligue 2، est-ce que fiable ولا؟ انا نركز على tout ce qui معناتها ما يبعدش على ال compartiment هذاك نتاع la compétition، اما aussi راهو صدقوني يعني ريت l'entraîneur كي يحكي برشا مع الجوارات، حتى هي l'imagerie mentale كانت depuis X temps موجوده، يعني فما شكون يلعب يحكي برشا يعني على الماتشوات، يحكي يعني le fait بركة يعرف جواراته فاش ناقصين ويستدرجهم باش يصلحوا الاخطاء نتاعهم par des questions، معناتها des questions intelligentes. donc لهنا le fait بركة تحكي معاهم يعطي اكلو، خليه يعني يلعب وعنده في مخه l'esprit نتاع ال compétition. très bien، une bonne idée، يعني باهيه مش خايبه. يعطيك الصحة لولو. ميرسي. عليه بالله حاول، عايشك يا فاخر، تدخل حلو ياسر، غير عندنا برشا اولاد باش يسالوا. يعطيك الصحة فاخر خويا. juste ملاحظة صغيرة باش ياخذ من عندي عثمان، قص الميكرو فاخر خويا، باش ياخذ من عندي عثمان النجار. juste ملاحظة صغيرة، يعرف اكثر واحد يعرفني كيفاش نخدم هو محمد العرابي. معناها انا تقريبا ما نقولش على روحي محراثه، مع عندنا وضعية لهنا تخليك كل يوم كل يوم في les séances d'entraînement العادية تكلم tous les joueurs تقريبا، هما واللي يسوقوا les drivers هذوكم ال drivers يقول لهم اللي يسوقوا الباصات، تقريبا كل يوم انا نكلمهم. وقت اللي بدا ال confinement كلمت مرة اثنين، هبطنا فيديوهات، حاولت باش نتواصل معاهم بالواحد بالواحد، نسال على les parents نتاعهم. في وقت معين الانسان طاح. هذه المشكلة اللي اول مرة احنا تعرضنا، معناها فهمت، الموضوع بصفة عامة اول مرة تعرض له الناس الكل. ممكن تلقى حلول، اما قداش باش تشد في الحلول هذيك؟ جمعه، 10 ايام، جمعتين، شهر، شهرين، قداش باش تنجم تكون endurant؟ عثمان تفضل خويا. علولو خلي عثمان يتفضل، انا juste جات في مخي حبيت نقول. انت بيدك. اختصر علولو، اختصر بالله في les réponses. عثمان. oui حاتم. تفضل. ميرسي حاتم. عندك. ميرسي على قعد سؤال déjà، سؤال تعطى déjà. Bon على ميرسي على l'intervention. بقى juste حبيت معناتها des recommandations pratiques، c'est ça le plus important. توا بالنسبة للجوارات في état كي من هكا، معناتها قلنا ال taux تاع stress تلقاه طالع، فماش des exercices معناتها اللي نجم يخدمهم، que ce soit le préparateur physique ولا l'entraîneur ولا l'assistant، اي حد من staff معناتها il pratique des exercices de relaxation معناتها pour diminuer le taux de stress هذاك. Voilà، هذا ايش قعد لي معناها. ميرسي. مرحبا بك سي عثمان. حبيت ان فرحت برشا الساعة قبل كل شيء انك موجود معنا، ويرحم والديك ويرحم والدين المتداخلين الكل. فما des exercices pratiques، exercices يعني des tests psychologiques والا de relaxation ولا d'amélioration de la concentration. قبل كل شيء يعني selon ال taux نتاع الخدمه، يعني plutôt يعني فما شكون يعمل des séances d'entraînement الصباح والعشيه، هكا ولا؟ اي sûr. اي d'accord. فما des exercices يعني qui demandent، يعني قبل ما يعمل séance d'entraînement نتاعو لازم على الاقل يعمل une sorte de relaxation، وقبل يعني l'entraînement يعني ب 50 دقيقة باش ينجم ي concentrer totalement على الخدمة نتاعو، يعني على ال séance، d'accord. وبالنسبة يعني فما des exercices techniques، يعني purement techniques، فيهم تاع respiratoire، فهمتني، فيهم يعني حتى quelques vidéos de relaxation في بيت ظلمه، يتبع بال timing. يعني اليوغا اكثر حاجة يعني تنجم تكون يعني حتى في ال efficace في ال relaxation. فما plusieurs types d'exercices، يعني ان شاء الله si vous voulez ن partager هم معاكم. ولا للاولاد الكل، يخلي الفايدة تعم على الناس الكل. ميرسي عليه. ديما ال stress راهو في القاعدة البسيكولوجيه، stress راك تحاربه بال objectif وال défi، وكما قلنا يعني بال motivation هذيا. ما نتصورش يعني joueur توفر له الحاجات هذوما، الحالات هذوما ينجم يصنعوا فيه une sorte de motivation. ما تهنى، يعني هذه علميا، يعني ال stress يقل بالواحد بال tout ce qui est défi، objectif، وي concentrer على خدمته. ميرسي. يعطيك الصحة، réponse حلوة ياسر، مختصرة و pratique. و pratique. Merci حاتم. عايش خويا. سي بلال بشوش، سي بلال بشوش، تسمع فيا؟ سي بلال بشوش، sinon نرجع له. حجايج نوفل، سي حجايج نوفل، تسمع فيا؟ OK. طلال خويا، طلال مساوي. Oui خويا، نسمع فيك. تفضل، عندك خويا. فضلك، عايش هلا خويا. اي بابا. برشا، عايش خويا. واضح، عايش خويا. حبيت نقول له خويا علاء يعطيه الصحة قبل كل شيء. فما النقطة الأولانية حبيت نقول له اللي هو ال préparateur mental للجوارات هو المدرب نتاعهم، اللي ينجم يعطيهم الثقة وال plaisir نتاع اللعب، كما ينجم معناها يفقد لهم ال plaisir هذا والثقة. Donc هو ال préparateur قريب للجوارات، هو ديما l'entraîneur اللي normalement تبدا الثقة ما بينه هو وجوارات كبيرة باش donc ال performance نتاعهم تكون باهية. السؤال هنا، من بدينا ال séance ونحن نحكيو surtout على التاثيرات السلبية ال négatives النفسية نتاع الفترة هذه نتاع الحجر على اللاعبين. التراسي زاد الفترة هذه يمكن عندها تاثيرات زاد ايجابية على اللاعبين، بمجرد الرجوع للتمارين باش يكونوا اكثر معناها super motivés وباش تحسن ال performance نتاعهم وال cohésion du groupe. نجاوبك به. قبل كل شيء ال cohésion du groupe بصراحة يعني لهنا نحن on a معناتها perdu l'aspect groupe présentiel، ماناش en groupe. كل شيء. نحكي لك juste بعد باش يرجعوا l'entraînement، تزيد تحسن العلاقة ما بيناتهم، كانوا بعاد على بعضهم وتولي اكثر علاقات. يعني هاي اسئلت وجاوبت يعني على aspect هذاك. معناتها انت حكيت يعني على les effets positifs. اي، خاطر حكينا كان عن négatif نحن من قبل. لا، الحق حكيت يعني في المداخلة حكيت على نحن صحيح on a معناتها فما interruption de la saison sportive، صحيح، وما فماش compétition، mais رانا نهتموا بال côté mental et aussi bien le côté معناتها le travail individualisé، et aussi عندنا الوقت باش نحللوا الماتشات اللي تعداو ونزيدوا نركزوا فيهم ونحسنوا في les défaillances. هذا راهو كله positif، ماهوش négatif. في ال confinement راهو حكينا على ضيعنا ال compétition. لا، نقصد ال négatif، حكينا برشا على stress وعلى، فهمت شنو نقصد؟ Bien sûr l'entraînement ديما positif هو. Voilà، بالنسبة لل vis-à-vis يعني نتاع ال vis-à-vis l'effectif، بالعكس، يعني كل ما احنا وان شاء الله يعني نتمكنوا. نخرجوا منها، sûrement راهو باش يبعث des ondes positives عند الناس الكل. راهو اي راهو شبيك معناتها مهمة ولا حرب وخرجتوا منها سالمين. توا نحن باش الانسان العادي، نحن nous sommes des êtres humains، يعني كي تخرج من محنة تلقى روحك لاباس وتلقى اصحابك وكل شيء، هذا bien sûr باش يعمل لك تحفيز على ال cohésion de groupe وعلى العمل الباهي ويقل يعني درجات الكره ويقرب المجتمع، ما يخدم كان تقريب المجتمع لبعضه هكا ولا هذا من côté humain universel للناس الكل. فما بالك انت يعني effectif بعيد على بعضه وكانوا يلعبوا مع بعضهم وعندهم les mêmes couleurs وعندهم نفس الدولة، معناتها c'est هذايا ان شاء الله يعني حاجة ordinaire وعاديه واكثر من عادية لما فما محنة وخرجنا منها ان شاء الله، فهمتني. اما ديما فما côté positif في ال confinement، راهو نحن باش نتلهاو باللاعبين ك entraîneur ات بدرجة دقيقة جدا، يعني هذا هو الحاجة. ما نسمعوش فيه راهو، سامحني قص عليه ضل الصوت، سامحني قص الصوت خاطر قص الصوت يا علاء، يا علاء قص الصوت في الاخر. علاء مهمة المدرب انه علاء تسمع قص الصوت راهو، تفضل كان مقصوص تفضل. D'accord. احكي معاه طلال، احكي. Oui باهي، حب juste ال stress اللي حكى عليه قبيل اخونا، هو stress ديما ناخذوه نحن بجانب un stress négatif. Est-ce que في وسط ال confinement stress هذا négatif نجمش انت تحوله source d'énergie معناها stress positif باش ياثر positivement على ال performance؟ Stress هو راهو احباط ياثر يعني stress راهو هو ضغط واحباط، معناها stress واحباط. لا نحكي في ال confinement، علاش عطيت كلمة احباط؟ على خاطر ماهوش ناتج عن compétition والا ناتج عن، هو ناتج عن سبب يعني يكون خارجي قاهر. Donc ما نجموش نحولوه ل stress positif لانه هو مش يرى في stress جاي من exécution تاع exercice ولا جاي من يعرف انه الخدمة و l'entraînement وهذاك الكل باهي، لكن فما stress مؤثرات اخرى extrinsèque جاي عليه، يعني ما تنجمش تكون positif. هو لا ارادية، معناها لا ارادية، لا ارادية، conditionnée قلنا نحن، يعني conditionnée من المحيط الخارجي، مفروض عليه، مفروض عليه، مفروض عليه، ما تنجمش تكون positif مستحيل. يعني هو باش تقلل الدرجة، راهو هذه باش تقلل، باش تنسيه، باش تعمل له une bonne atmosphère، le bien-être. يعني تفرج في الفيديو نتاع بعد تو نقرر نهبطوا على ال groupe، يعني كيفاش staff يتكلم ب les moyens موجودين باهين وكل شيء، malgré tout عبارة ملمومين ال groupe، و malgré tout يعني ال communication والخطاب وال discours اللي وجه فيه اللاعب للجوارات راهو معناتها مدروس بالكدا بالكدا، يعني يضحك ومن بعد sérieux ومن بعد يضحك، مش من محض الصدفة، يعرف اللي هو stressé، يعرف اللي هو عنده اشكاليات كبيرة ياسر. Donc on doit être prudent في الحكاية هذه. Stress ما عمره لا كان في الوقت هذا بالذات، ما عمره لا كان positif. ممكن ال stress اللي تحكي عليه نتاع الخدمة ونتاع التحضيرات ونتاع الكورة ونتاع ال compétition هذاك نجمو نحسبوه يعمل لك ال prudence والكبسه وكل شيء، اما الاخر stress هذايا هو احباط، ماهوش stress يعني جاي من anxiété ولا حاجة عادية. واضح واضح، يعطيك الصحة. ربي يبارك لك طارق، عايش خويا. يبارك لك. عندنا سيف العبيدي وبعده امين قارة، يقعدوا خمسة يظل اخرين. تفضل سيف. Bon السلامة الناس الكل. سامحني كمل انت وبلال، خاطر نسيت بلال. تفضل انت وبعدك بلال بشوش، تفضل. يعطيك الصحة على ال intervention باهية اليوم. هو معناها mon question معناها كيفاش l'activation technique d'inhibition بالنسبة لل gestion de stress، خاطر كيما نعرفوا الناس الكل اللي stress يطلع في ال fréquence cardiaque نتاع العبد، وزيد ما فماش entraînement. ولا plus معناها l'entraînement معناها domicile ماهيش كيما l'entraînement في ال terrain. Donc معناها كان فما beaucoup de détails sur ال pratique بالنسبة لل gestion stress. نعرف فما في اليوتيوب موجودين des vidéos اللي هما يطيحوا في ال stress. معناها فما زاد بالنسبة فما برشا ملاعبيه اللي يتبدل الوقت نتاع النوم نتاعها ولا الوقت نتاعها اكثر من العادة انه، والا فما شكون معناها من ال stress ما يجيش انه ما يرقدش معناها برشا، كان يرقد معناها وقته مريقل بال l'entraînement والكل، كي بعد على معناها على l'équipe والكل الوقت معناها ما عادش يرقد برشا. فما زاد les vidéos نتاع l'hypnose، فما زاد نتاع ال démonstration les معناها minimiser le stress، معناها فماش حاجات اكثر pratique كيما نقولوا احنا في التليفون ساعات خير من معناها من حاجات معناها communication، خاطر كي تكون مونولوج تكون خير من اللي فما communication بين deux personnes، معناها حاجة نقولوا احنا interne monologue. Et merci. باهي يعطيك الصحة. انت حكيت على groupe ولا على quelques sujets، يعني normalement انت تحكي على quelques sujets هكا ولا؟ باهي. بالنسبة لنا احنا surtout اللي قلت لي عليهم انت، يعني فما هذوما اللي في gestion de stress باش تلقى شكون عنده يعني حاجة كبيرة مأثره عليه يعني. Non، انا تو نحكي في ال période confinement معناها على الكورونا بالطبيعة ما نحكي. انت عملت préjugé لهنا، faut pas معناتها les jugements هذوما ما نجموش نعملوهم نحن ك entraîneur، فهمتني؟ خاطر ما علاش سامحني لحظة، تو pratiquement علاش ال période هذه الملاعبيه فما شكون مش خالص ماهوش عارف وقتاش يرجع يترينا، ما يعرفش معناها شنو نحكي en général، مانيش نحكي juste معناها الكلمة هذيك، ما نحكيش jugé على الكورونا، معناها en général. باهي، هو عنده voilà، هو عنده حاجات ايجابية كما عنده حاجات سلبية هكا ولا؟ اي انا حاشي بحاجات pratiques فهمتني معناها voilà. Pratique هي يعني انت باش تعمل حاجات diminuer معناتها تحكي على ال relaxation اللي حكيها سي عثمان يعني. يا اما relaxation والا concentration في وقت الخدمة، انت تحكي مش على situation كهو يعني لقيت باش يخدم لك الخدمة، لا voilà فهمتني. يعني فما des exercices تاع relaxation، فما création. راهو انت حبيت نفسر لك يعني الوضعية نتاع la psychologie de sport راهي صحيح، معناتها فما des exercices pratiques de relaxation اللي يعملهم يسكر الضوء، فما exercice ات نتاع concentration قبل الخدمة يعملهم معناتها قبل l'entraînement، mais aussi راهو كله moral، راهو فما marge كبيرة moral، هذاك هو اللي تداوي بيه، راهو هذا هو اللي تنجم تفيني به الخدمة نتاعك. OK معاك انا. شوف سامحني لحظة، ما نحكيش على ال technique d'activation خاطر ريت ال moral technique d'activation توا معناه حاجتي بحاجات معناها قلت لك pratique، نعرف معناها pratiquement les techniques d'activation معناها fixation de but، ال monologue، l'imagerie mentale، stratégie de motivation. لا توا نحكوا على ال volet معناها ال pratique sur، فهمتني يعني ال question تاعي مانيش فهمت على بدنه يعني tout ce qui على بدنه يعني حاجات يتفرج في فيديو، اي pratique mentale يعني يتفرج في فيديو، فما فيديوهات timing، فما des exercices يعملهم تاع relaxation respiratoire ولا de concentration، هذوكم هما يعني pratique هكا ولا؟ والله انا معناها حبيت تنورنا معناها في ال groupe تاع الواتساب حاجات معناها efficaces فهمتني؟ باهي d'accord ان شاء الله. طيب عفنا عايشك سيف عايشك. الولاد ثم ناس سالوا على يحكيوا على الماتشوات، راهو هذاك التدخل نتاع سي لسعد فهمت. تبقى احنا نحاولوا نركزوا ما نهربوش برشا حتى كان هربنا على ال confinement. بلال بشوش وبعده امين قارة، مازالت الليستة عندي ما نسيت حد. بلال بشوش حاضر خويا. السلام عليكم. موسع عليك وليد الحمروني راهو تفضل. السلام عليكم خويا، مرحبا بكم، مرحبا بخويا علاء. انا حبيت نسال deux questions، معناها question واحدة اما deux معناها volets. حبيت نسال على ال motivation ال période تاع ال confinement. كما تعرف تو صحيح تو مناف قال معناها اللي فما beaucoup de moyens de motivation، لكن كيما تعرف راهو الملاعبي توا معناها. اذا كان ال motivation هذه معناها لاعبي ما يعرفش وقتاش باش يرجع l'entraînement، لاعبي ما يعرفش وقتاش باش ترجع ال championnat نتاعو، معناها مهما كان ال motivation راهو باش يمشي اليوم خير من غدوه. حتى نحن معناها حتى في الشارع التونسي معناها في ال confinement معناها وقتاش باش نخرجوا déjà ما نعرفوش. خلي ملاعبي اللي معناها في ال période هذه ما نكذبوش على رواحنا، ماهيش معناها اهمية كبيرة انها ترجع championnat ولا ترجع ال football للعالم الكل. كما نحن نشوفوا توا des grands joueurs des grands clubs معناها قاعدين في confinement، معناها ما عادش حاجة اساسية الكره. توا ال motivation هذه كيفاش نحاولوا نخليوها معناها في niveau باهي في ال période تاع ال confinement؟ ونفس الحكاية معناها نتاع ال motivation في الايامات العادية ولا في الدنيا العاديه، ما فماش confinement، فما des joueurs، فما des talents، فما un grand problème عندنا soit le monde soit في ال club نتاعنا. تشوف اللي برشا لاعبيه ما همش motivés، soit في les entraînements soit au cours de match. معناها برشا ملاعبيه تسمع الحس معناها وتسمع les managers وتسمع les prix، finalement rendement ما تلقاش rendement كبير pendant 3 و 4 و 5 saisons. يمكن ما نحبش نسيتي اسامي، لكن فما اسامي في تونس تسمع معناها لعب في 5 clubs ولا 4 clubs و des grands clubs، لكن finalement ما تلقاش rendement وما تلقاش معناها يتعدى الملاعب هذاك ب carrière inaperçue. و merci bien. مرحبا بك. تو في مداخلتك قلت des mots clés، قلت carrière، قلت gestion conflit، حسب قلت motivation ماهيش motivation عادية، فرقت بين les motivations. باهي، قلت ال période معناتها وقت اللي هو يبدا حتى مناف انا حتى مناف معناه كان très معناه positif معناه، لكن نحبوا نشوفوا مناف بعد une semaine est-ce que كيما اليوم les joueurs sont motivés، كيما بعد مثال une autre semaine وما تغير حتى شيء. كيما تعرف راهو الملاعبي فما des barrières psychologiques اللي ديما شادينه، le fait انه عنده وقت معين تاع entraînement، le fait انه عنده نهار الاحد عنده ماتش مع اي جمعيه، هذا اللي فما cassure لل vie normale تاع الملاعبي. كما تشوف الملاعبي ماهوش يعيش في عيشه عاديه، يعيش في عيشه spéciale. تو الملاعبي كان بلاتوات، كان تلفزه، ملاعبي ولا عادي، انسان عادي مواطن ولا كيما الناس الكل. باهي، ايش نقول؟ صحيح اللي تحكي فيه، يعني نحن حكينا على les habitudes هذوما فجأة ما عادش موجودين. يعني قلت تصور انت عندك portable وتكسر لك ال portable هذاك وما عادش تستعمل ال portable، تحس روحك يعني déséquilibré حتى في حياتك. بالضبط هو اللاعب يحس الحكاية هذه. نحن عندنا نحن nous allons rapprocher le plus possible joueur من l'état normal نتاعو. كيفاش نقربوه اكثر للحياة العادية نتاعو؟ وقت اللي ما عندهوش كما قلت انت بلاطوات وندرا شنو، راهو تاكد راهو الانسان راهو être humain، اكثر حاجة تاثر فيه هي le côté social و le côté humain. انت ك entraîneur اولا تتعامل معاه على اساس خوه صاحبه، تسال عليه كذا، tu dois être prudent باش تعمل une gestion de la carrière. راهي la gestion de la carrière مش في جمعه وجمعتين، راهو انت لازمك تنور له ال chemin على مده طويله. يعني راهو الجمعة والجمعتين والجمعة، راهو الجمعة والجمعتين وثلاثة والشهر راهم حتى شيء في gestion de la carrière باش تهديه le maximum possible. حكيت على situation universelle و grands joueurs هذاكم. نحن في الخدمة نتاعنا يعني ديما نقتديو ب les exemples types، les joueurs influenceurs، راهو سامحني عادة les repères هذوكم ينجموا راهو la question تاع gestion de la carrière وال وال les exemples تاع les grands joueurs راهم ينقصوا له في ال degré نتاع القلق نتاعو والمشاكل نتاعو. Plutôt وقت اللي انت تعمل une motivation، قلت لك من بعدها شوفها les exercices هذوما الكل وتزيدها انت motivation، quel que soit les prix، quel que soit يعني شكون قريب يحكي معاه، quel que soit شكون اعطاه cadeau كما قال سي مناف. بصراحة هذاك هو، هذيك هي الحلول اللي تقرب اكثر حلول موجودة. لل situation normale. ما عندكش حتى حل. مش تحب تقربوا لل compétition، خليه يخدم des exercices قراب لل compétition. عنده كوره، عنده راهو psychologiquement parlant يشوف كورة ويعمل exercice ات بكوره ويشوف معناتها فما راهو تستي لي في ال réaction تاعي، وراهو يحكي لي في ال préparateur، يعني يحكي لي على اساس انا je suis معناتها نخدم في الخدمة ديك en duel، مانيش وحدي. يعني يحسوا انه هو في situation de match. يعني هذا هو المطلوب. يعني هذوما الكل les paramètres هذوما لو تلعب عليهم برشا راك تحسن اكثر اكثر، تقرب le maximum، تقرب اكثر بال l'état normal نتاعو. هو كي تخدم له زاد analyse نتاع الماتشوات نتاعو، ترجعه للقديم، tu vas lui faire plaisir. يعني ترجعه توريه ماتشوات وتصلح له باش تعايشوا عبارة في بلاتو كما قلت نتاع تلفزه. يعني هذا هو، كل شيء يقرب لل compétition، كل شيء يقرب لل analyse والخدمة وال visionnage، الحديث على الكوره، الحديث على الماتشوات. فيها باش انك تعمل les techniques هذوما وان شاء الله تشوف ال progression نتاع الخدمة نتاعك والجوارات نتاعك. يعني بالنسبة على la motivation hors confinement، نحكي على توا معناها presque même question هو، لكن فما ناس زاده في les séances العاديين، في الحياة العاديه، تلقى ملاعبيه ما همش motivés et surtout dans les entraînements. ونحن كما نعرفوا كيما تترينا كيما تلعب، كيما نشوفوا تو معناها الاولاد يقولوا في قطر معناها يعيشوا في des problèmes كبار معناها de ce genre-là. نحن bon اقل شوية نحكي على تونس، لكن ديما فما عندك في l'équipe، ديما عندك quelques joueurs، deux trois joueurs ملاعبي titulaire ديما عنده le problème de motivation malgré اللي هو عنده ال qualité. نحكي على ملاعبي عنده qualité، تلقاه ملاعبي بارد موش motivé، وقت اللي معناها فما des actions ساعات تتقصلوا حتى في les matchs، ساعات من اكسيون منه هو attaquant ولا régisseur تتمركى منها but، alors que هو كان عمل l'effort فك ال moment هذاك كان ينجم مثال يكون معناها pour معناها ال faveur تاع l'équipe تاعو. تحب نسيتيك ملاعبيه، نسيتيك ملاعبيه زاد فما حتى مشكلة. نحب نجاوبك بصراحه، يعني نحب نجاوبك خاطر فما des techniques باهين برشا ان شاء الله. انا ديما نحكي على الضغط نتاع ال préparateur mental على الملاعبيه ذوما، راه خاطر معناها فهمتني. عندي حاجة pratique صحيح، هذا هو très important. ان شاء الله في ال intervention الجاية نوريك يعني حتى suivi في وسط l'entraînement وكيفاش نتبعوا الجوارات ان شاء الله بالكدا بالكدا. ما نحبش نسبق الاحداث. خلي ال question. Merci bien، OK. يعطيك الصحة بلال عشوائي. امين قارة بعد الطياري. باهي خويا، مرحبا بكم الناس الكل. Oui خويا حاتم، معك. مرحبا. باش ما نطولش عليه خويا، باهي باش نمشيو brièvement وعمليا. باهي قبيلة معناتها باش نمشيو من l'exemple concret اللي عطاه خونا ابراهيم، قال لك راهو فما joueur ما يرقدش، joueur معناتها عنده anxiété، معناتها stress طالع كل شيء. Est-ce que l'état هذه تو نعرفوا، نحن نعرفوا كيما عمل ماني في ال intervention تاع مرة اخرى اللي فما des joueurs نعم، surtout que ما نجموش نكونتروليو la charge d'entraînement comme il faut، معناتها كل واحد قاعد يترينا وحده، باش تعطيه programme تقول له برا ترينا، مع l'état psychologique نتاعو ما تنجمش تعرف عليه شنو يخدم الملاعبي comme il faut. هذا من ناحية. وشنو معناتها l'impact نتاع l'état psychologique هذه على ال rendement نتاع الملاعبي بعد ال confinement؟ الصوت تقطع. صار من عنده هو، من خايب عندي انا قص. يا امين. امين. امين عنده coupure كان تعاود ترجع. طياري حاضر؟ حاضر خويا حاتم. تفضل تويك يرجع امين نعطيه بعدك. سؤال واحد دائما، تفضل خويا. سؤال واحد. مشكور خونا علاء وربي يبارك لك، وحتى الاخوة زاد ربي يبارك لهم على الاسئلة ما شاء الله. juste حبيت نسال على حاجة concernant كما في بالكم معناها الناس كل بطوله ل les jeunes في تونس الكل معناها تقصت. كيفاش معناها يتم التعامل مع الجوارات في ال moyens d'âge معناها من ال U 17 وانت هابط اللوطه معناها في ال situation هذه، كيفاش تموتيفيه، كيفاش معناها خاطر دخلوا كيما نقولوا معناها في dépression، كيفاش ما كملوش عامنا وكيفاش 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 هكا. قداش عمارهم؟ U 17 U 17 وانت هابط معناها. أي مشكلتهم يعني مش قابلين الوضعية هذه. اي كيفاش معناها كيفاش تقصت البطولة ال championnat نتاعهم، وتعرف انت معناها les jeunes معناها ماذا بيهم اكثر ماتشوات واكثر معناها يلعبوا ويكوروا، même حتى في l'entraînement كي تبدا فما trêve ولا حاجة ما تنجمش تشدهم في les entraînements معناها نتاعهم. كيفاش يتم التعامل مع الوضعية؟ الجوارات بالتليفون. bon التليفون فيسبوك معناها هكاك معناها منهم. الحق هو بالنسبة للوضعيه نتاع الاعمار نتاع الاولاد هذوما في ال période de la puberté راهم عندهم يعني يتذمروا اكثر من اللازم. Ça va bien يعني selon les caractéristiques physiologiques نتاعهم وكل شيء، هما اكثر الناس الحساسين يعني. يعني تواصل في ال prudence في التعامل معاهم اكثر من مما يكون، اكثر من تتصور انت، خاطر تاكد خدمت حتى وقت الترجي مع الجماعة هذوما الصغار اللي في العمر هذا نتاع ال puberté. ال préparateur mental عنده فكرة puisque شوية expérience مع برشا انواع نتاع شخصيات يتعامل معاها. Je vous affirme ان شاء الله لو تكون حذر تكسب la confiance نتاعهم وتعمل une bonne gestion de conflit، يعني وقت اللي تعرف شكون يحكي معاهم وشكون اللي ياثر عليهم، وفي بعضهم تقسمهم en groupe، و les sujets الباهين هما اللي يصلحوا لك les sujets الاخرين. D'accord قول لي انت ماهيش pratique ومن بعيد وكذا، راهي ça demande un peu de معناتها شوية وقت وشوية جهد الحق وتعاود و répétition، لانه ماهوش بالساهل. C'est vrai يعني انك تخلق une bonne atmosphère، يعني تعمل لهم اولا تعيشهم الوضعية هذه انها وضعية universelle تابعه للناس الكل، يعني بالحق يعني الصغار هذوما surtout في الاعمار هذوما لازمك اكثر ناس تحكي معاهم يعني ال discours. باهي بالنسبة لل contrôle نتاع l'hygiène de vie، الحق انت باش تتقلق شوية في ال point de vue يعني financier، peut-être باش تكلمهم بالتليفون ما تبخلش عليهم، وباش نسهل لك يعني تختار les sujets اللي يتدمروا برشا واللي متقلقين برشا، فهمني؟ و progressivement الخدمة نتاعك ما تنجمش تكون زاد بليلة ونهار، راهو تنجم تخلق لهم sorte كما قلنا يعني في الخدمة، يعني هما ما يخدموش ولا متقلقين، يعني نحب نعرف surtout في الوضعية هذه هما ما همش قاعدين يخدموا ولا juste متقلقين ويحكيوا معاه، يا حبذا انهم يحكيوا. سامحني، فما شكون اللي ماهوش قاعد يخدم وفما شكون اللي متقلق معناها يحكي لك هو اللي يحكي لك وقاعد يخدم هذاك راهو في سما يتصلح، اللي يعدي فيها عليك يعني بالمعنى هذاك راهو لازمك تحاول كيفاش تدخل له من ال côté social humain باش تعطيه des consignes d'hygiène de vie، تتبعوا بالذكاء. باش تنجم تاثر عليه progressivement. اكثر ناس ووضعيتهم délicate هما في العمارة هذيك. اتاكد الكلام تحسه ما يعمل شيء، لكن راهو انت تحسه ما يعمل شيء، لكن هو راهو كي يرقد يتذكر، راهو كي يمشي يتذكر. اكثر ناس mémoriser الكلام نتاع و les consignes نتاع العباد اللي تحبها هما العمار هذيك. d'accord؟ فهمتك، merci bien خويا. امين قارة، سامحني انا ساعات نبدا ندور accepter في الاولاد. امين قارة، امين sinon هاك استنى امين. لا معاك. OK تفضل، حاول اسمع اختصر باش ما يقصش عليك ال connexion. تفضل. ال connexion طايحة ياسر. به عليه قلت لك معناتها باش ننطلقوا من المداخلة نتاع ابراهيم. معناتها قال لك فما ملاعبي عنده anxiété، فما برشا stress، فما معناتها ال sommeil نتاعو ماهوش مريقل كل شيء. Est-ce que l'état psychologique هذايا تنجم تاثر على les blessures؟ Est-ce que عندها impact direct على les blessures؟ Surtout que الملاعبيه اليوم قاعدين يترينيو وحدهم، معناتها le contrôle de la charge d'entraînement مانيش قاعدين نعملوا فيه convenablement. معناتها est-ce que ال perturbation هذه تنجم ت provoquer les blessures؟ من ناحية ثانية بعد ال confinement est-ce que ال rendement تاع الملاعبي ب l'état psychologique هذايا كيفاش باش يكون؟ باهي d'accord. بالنسبة l'état psychologique sûrement يعني هي المشكل في اول حاجة هو المشكل اللي هنا اللي حكيته كله في ال contrôle. ال contrôle و l'évaluation ما عندكش، يعني انت à distance ما عندكش les moyens. شوف الوضعية هذه يعني réelle، ما عندكش les moyens وما تنجمش contrôler si facilement يعني. Donc الجوارات ديما في الحالات الكل لهنا راهو لازمك تعتمد على عناصر نجم تتحكم فيها، تتحكم بهم في l'effectif نتاعك. ديما باش نسهل لكم الخدمة يعني ديما فما des sujets انتم عندكم، هذا علاش très important ل l'entraîneur انه عنده fiche de renseignements على كل joueur. باس انت يعني les exercices اللي تخدموهم انتم زاده راهم فيهم تاع prévention تاع blessure. صحيح فما des exercices تخدموهم وكل شيء باش تنقصوا من ال niveau نتاع ال blessure، لكن انت تحكي على انه واحد يطبق d'une manière efficace والا لا. هي مشكلتك يعني نرجعوا لها هي ال contrôle. ال contrôle قلت لك تقصد l'efficacité، مش l'efficacité ومش contrôle de la charge d'entraînement، مش travail physique. المشكلة في l'état psychologique لهنا هي في حد ذاتها تنجم provoquer les blessures ولا Bien sûr وقت ما يخدمش وهو مش مركز وكذا ما c'est normal باش تصير له اشكاليات. يعني هاني قلت لك يعني فما des sujets باش تختارهم voilà. Bien sûr هو فما حاجات تاع concentration ومتاع كيما نقولوا نحن sérieux، يعني يخدم وهو sérieux و avec يعني challenge، مش non challenge، عكس non challenge، يخدم وهو عارف l'exercice هذاك ويدركوا. حكيت في l'intervention لازم يعرف les bienfaits نتاع l'exercice هذاك وشنو هو les consignes وشنو هو اللي لازم يعملوا باش وشنو هو اللي لازم يركز عليه. فما des exercices نتاع concentration ان شاء الله انت تنجم تطبقهم قبل كل début نتاع exercice ات، يعني تو نهبطوا على ال groupe. بقى توا في ال question تاع الناس اللي انت تحب تعرف وتتاكد انهم هما يخدموا لك convenablement وعندهم وهما اللي عندهم مشاكل في يعني مشاكل psychologiques. يعني لهنا باش نسهل هذيك الخدمة قلت لك نحي هذيك ال charge نتاع nombre كبير، تبقى تحاول sélectionner les joueurs اللي عندك الباهي. عندك برشا joueur ات باهيين هكا ولا عندك متوسطين du point de vue يعني discipline واحد او انضباط، راه ال concentration في الخدمة. توا اسمعني عليه، توا ما عادش فيها concentration و discipline وانضباط. اليوم ملاعبيه ب l'état هذايا، ملاعبيه كيما قال فاخر كبير، فما ملاعبيه ما عادش عندها فلوس. اليوم باش ترجع فما ملاعبيه باش ترجع تترينا، فرضنا شهر اخر باش ترجع الكل. شنو هو ال impact نتاع l'état psychologique هذايا على ال reprise نتاعهم، على ال rendement نتاعهم؟ معناها est-ce que اليوم كي باش نرجعوا، معناتها باش نرجعوا لل entraînement، باش نرجعوا للكورة، est-ce que نجموا نتعداو l'étape هذه facilement، ولا راهو باش نلقاو فيها برشا مشاكل sur le plan mental باش نقعدوا نعالجوا فيها باش نجموا نرجعوا الملاعبيه؟ صحيح كلامك صحيح، باش تبقى ان شاء الله فما اشكاليات صغيرة بالحق، مش كبيرة لا محالة. récupération mentale راهي تصير فيسع لانها فت محنة وتتعدى، فهمت شنو؟ نحن هذه في اذا كان عملنا anticipation باهيه وانه تعدات المشكلة وكل شيء، راهو شفت باش يرجع لل pratique. صحيح ما هوش dès le début، ما هوش عادي يعني كل شيء، mais ال récupération تتطلب اقل وقت من الانسان اللي متقلق برشا وعنده اشكاليات. صحيح فما تاثير، نحن قلنا ديما باش نقربوا le plus possible يعني من l'état normal. واضح. pour maintenir la performance. يعطيك الصحة امين خويا. يعطيك الصحة امين. باش نزيد واحد هكا الولاد خاطر 3 سوايع توا، c'est sûr الناس الكل تعبت، وغدوة عندنا مع سليم ان شاء الله. مكرم الغربي. ان شاء الله. مكرم اخر واحد عليه ده. نسمع فيك. اي تفضل. الو السلام عليكم. سؤال بركة. اي مساج خويا. السلام ورحمة الله. بالله انا اهلا خويا علاء، يعطيك الصحة الساعة على ال intervention اللي عملتها اللي هي معناتها originale surtout في الوقت هذا. juste حبيت نسال سؤال، احنا تو نحكوا على ال préparation mentale. ال préparation mentale هي نعرف ال pyramide في ال psychologie، انه ال préparation mentale هي ال tête تاع، هي ال sommet نتاع ال triangle هذاك، هي ال sommet معناتها presque l'étape الاخرى، مش ال base، هي ال sommet. معناتها لهنا ال préparation mentale راهي كل l'affûtage في ال préparation physique. اللي كي تخدم préparation physique l'affûtage هو معناتها كل préparation mentale، معناتها فما ال formation psychologique، فما l'éveil psychologique، فما ال préparation psychologique، باش من بعد يجي ال préparation mentale. لهنا ونرجع هنا مع سي الاسعد وقت يحكي على الوليدات الصغار يلعبوا l'Espérance ضد ال Club، راهي لهنا ال préparation mentale ماهوش قرص باش تقرص عليه باش جي اي تو نخدم في ال préparation mentale لاولادي، لا، اش حضرت انت ال préparation mentale، اش خدمت انت في période في carrière نتاع، تسمع فيها؟ carrière صحيح. اش خدمت انت في carrière ملاعبي à l'âge de ملي هو في دارهم، ال formation تكوين ال psychologie، من بعد باش تحضر وانت préparation psychologique باش توصل انت في الاخر تجني هاك ال préparation mentale باش يتجاوب معاك الملاعبي. تنجم تعمل préparation mentale على الملاعبي مش مهيئ حتى نفسيا، هو التكوين الشخصية نتاعو ضعيف. وهذا الفرق نتصور، صلح لي معناتها باش نوصل به للسؤال انا، وهذا الفرق في ال confinement اللي هو موضوعنا، في ال joueur في ال confinement، شكون اللي باش يخرج من معناتها شكون اللي باش يتعب نفسيا في ال confinement، هو مش الحاضر mentalement. خاطر تحضير ال préparateur mental وقت باش تعمل préparation mentale في ماتش، في compétition، في entraînement، راهو عندك objectif باش تخلط له اللي هو حاجتي بالملاعب نتاعي باش يوصل لل stress معين لك الماتش هذاك. لكن نحن ماناش غادي carrément، ما عندناش compétition اليوم ال joueur في confinement. ال confinement هذا donc نحكوا على joueur، نحكوا عليه ماهوش في ماتش، ماهوش joueur، نحكوا على l'être humain، نحكوا على ال joueur homme est un homme قبل كل شيء. donc الجانب الملاعبي نحيه تو، احنا تو في confinement، فما حتى واحد يعرف مصيرنا تو بعد ال confinement. به le joueur est un homme، donc لهنا نتصور اللي في ال type نتاع les conceptions في ال psychologie، عندنا entraîneur يبدا conditionneur، وعندنا entraîneur يبدا coach. ال coaching لهنا في ال confinement l'entraîneur اللي باش ينجح اكثر هو اللي يمارس في ال coaching، هو اللي في cours معناتها في l'entraînement في les matchs نتاعو، معناتها يتعامل ب manière معناتها اللي يفكر في الانسان ويفكر في ال joueur. عندنا des entraîneurs يفكر كان في الملاعب في ال terrain، خرجنا من ال terrain على روح معناتها يحاسبوا résultat. لهنا est-ce que هالمدرب هال coach هذا اللي نحكوا عليه اللي يتعامل بال conception coaching، اللي هو معناتها بطريقة اخرى نقولوا اللي هو اللي يركز اكثر على ال libre relation. خاطر في relation بين l'entraîneur والملاعبي فما relation في l'entraînement، فما relation في الماتش في ال vestiaire، وفما ال libre relation اللي هي extra-terrain، معناتها معاملة المدرب مع خارج ال terrain، خارج الملعب، معناتها ال communication نتاعو. فما مدربين ما تحكيش مع ملاعبيتها، راهو يهبط لل terrain، راهو انا خدمت مع مدربين وحتى ترينيت عند مدربين، راهو ما يحكيش معاك، راهو اكثر من résultat و des données وشنو عملت لي ما عملت لي، تغلط تتك على البنك راهو، فهمت؟ معناتها لهنا هل المدرب اللي يتعامل بال coaching هو اللي باش ينجح اكثر في ال période نتاع ال confinement هذا، اللي يتعامل مع ملاعبيته، يحكي مع ملاعبيته، اللي هو قريب لملاعبيته، اللي هو يشوفوا فيها l'entraîneur parent، اللي هو بوهم، هو اللي يهربوا له، لهنا باش يحكوا معاه، على خاطر المشكلة مش عاديه، راهو ال confinement راهو مشكله عالميه. راهو اليوم راهو فما شركات راهي ما تعرفش ارواحها بعد ال confinement، صاير لهم cauchemar، ما يعرفش على روحه بعد ال confinement باش يرجع تفلس. فما شركات باش تفلس، شركات كبيرة فلست. الملاعب بحد ذاته معناتها مشكلة في ال confinement. انا نتصور كما حكى خويا من بكري مناف هي تريني، وزاد خويا بشوش وقت يعمل intervention هايلة برشا، وقت شنو قال؟ قال لي راهو ترينيه توا وتعمل له exercice وتموتيفيه توا وجمعه و10 ايام و20 يوم. كي يسالك، كان يجيني ملاعبي نتاعي يسالني وقتاش باش يشوف ال confinement، بعد ال confinement اش فما؟ انت الاول حتى انت في حياتك كمدرب مهدد، ماكش عارف روحك. راهو ماناش نحكوا على حاجة عادية راهي نتاع شهر وجمعتين وباش نرجعوا la vie en rose، لا ماناش غادي، رانا نحكوا على السياسات نتاع الدول باش تتبدل بعد ال confinement. معناتها فما دول ما عادش تلقى روحها، ما بالك ملاعبي، ما بالك فما جمعيات اليوم ما عادش لاقي روحها، راهي بدات تفلس، معناتها مقابل الفلوس اللي تضخ فيها برشا ملاعبيه. est-ce que باش نرجعوا بعد ال confinement؟ الراي العام بحد ذاته كيفاش باش يقبلك انت؟ معناتها الملاعب راهو يسال، عنده حق، راهو انسان قبل كل شيء، كي باش يسال هو باش يقول لك انا بعد ال confinement ال positionnement نتاعي ساعة في المجتمع، انا قبل ال confinement راني كنت leader في المجتمع، كنت est-ce que بعد ال confinement اللي هو باش يطول ال confinement، ما نجمش نحكوا على confinement قبل 4 شهور و5 شهور باش نرجعوا للحياة عاديه، ما هوش شهر ال confinement اكثر. معناتها لهنا كان ال période صغيره، لهنا الفرق راهو المدرب اللي قريب من ملاعبيته واللي يحكي مع ملاعبيته برشا راهو باش يوصل ال message وبطريقة كلامه باش يتعب المدرب اللي هو بعيد على ملاعبيته. لكن كي باش تطول فما اسئلة اخرى زاد بعد ال confinement، est-ce que الملاعب راهو يخمم في بعد ال confinement شنو هو؟ نجم انا اليوم نخلص في 10 ملايين و15 مليون تجي في جمعيه، نرجع للنادي في بلاد معينه، السياسات تاعها تبدل، ما عادش الكورة ما تكونش هي الهدف الاول بعد ال confinement، واللي هي تونس، حابين ولا كره نحكوا على تونس. اليوم نسمعوا في ناس تحكي انه بعد ال confinement، يقولوا العالم بعد الكورونا مش هو العالم اللي قبل الكورونا، فما السياسات باش تبدل. الملاعبي هو الداخل في ال partie هذه، معناتها راهو الملاعبي عليه حمل كثير، و surtout وانا ما نقولش الملاعب ال de haut niveau، خاطر de haut niveau نشوفوا فيهم عندهم ربي يزيدهم، عندهم الفلوس ويعيشوا ويبدلوا عندهم، ما نتصورش باش تمثلوا مشكله. الملاعب اللي باش يتعب هو الملاعب اللي ما هوش ضامن مستقبله برشا، ما حضرش المستقبل وما عملش حتى مثلا، ما خليش حتى حاجة يرجع لها غدوه ك projet كحال. هنا راهو موضوع يدخلوا فيه برشا من الناس، يدخلوا فيه les psychologues، يدخلوا فيه les sociologues، يدخلوا فيه، معناتها نحكوا على حاجه، ماناش نحكوا على، حسيت الاخيان نحكوا على ال confinement كاني معناتها microcycle والا mésocycle، ونتو نتعدوا كيفاش نتصرفوا فك ال mésocycle هذاك باش من بعد كيفاش نرجعوا. مشكل مش غادي، المشكل اكثر من غاديك. مشكل اليوم تاع الملاعبي يشوف في روحه بعد باش فما رجوع. كي يجي يسالك انت préparateur mental، يجي يسالك تو وسالني ملاعبي، انا فاهم ملاعبيه تليفون يكلموني، يا اخي بعد باش نرجعوا، يا اخي فما بعد كيفاش نرجعوا للكوره؟ كيفاش فما des présidents اصلا هو بحد ذاته مهدد بالانقراض بعد ال confinement. معناتها برشا اسئله، راهو موضوع متشعب. انت برافو معناتها اثرتوا الموضوع ده، لكن مش بالبساطة نحكوا فيها. ما نتعاملوش على اساس ال confinement راهو mésocycle والا période تاع un mois تو نخرجوا منها ونرجعوا. نتصور يمكن معناتها انت تجاوبني لهنا اكثر واكثر ديرة. ان شاء الله، ان شاء الله. تفضل علولو، حاول تختصرها شوي. OK، نحن في الوحدة كان تبعت خويا الغالي غربي، بدينا على tout ce qui est psychologique، وكيفاش اول حاجة تفاعلوا فيها هي les réactions تاع les écoles هذوما باش يعلموا، باش يساهموا في ال formation les entraîneurs، باش sur le côté psychologique و tout ce qui est suivi و tout ce qui اللي حكيته صحيح. من المنطلق اللي حكيته صحيح بالكدا بالكدا. ال confinement ماهيش حاجة عادية، قلت انا عبارة حرب بالحق تداخل فيها عديد العناصر. نحن فما حاجة بركة، انت حكيت على l'entraîneur لازم يكون polyvalent، انا نسميه توا واللي سبقونا الله غالب، يعني نحن سبقونا في اوروبا فما entraîneur manager. راهو ال manager عبارة يجاري في عمال في وسط entreprise، يعني العامل هو corps و âme، روح وجسد، ما هوش يؤدي في الخدمة كيف الماكينه، لا حصرا نحن تعديناها هذيك وفتناها. يعني صحيح دائما نحن حكينا عن préparation mentale. حاجة بركة مش نقول لك، نحن تقول لي انت يعني ايش بينا نحكيو على ال préparation mentale وقت اللي هو ماهوش encadré. صحيح كلامك صحيح، normalement تبدا من ال début. j'ai عطيت remarque، قلت يا حبذا لو تبدا les renseignements على كل joueur من ال début de la saison باش تعرف خاصية كل لاعب وشنو كيفاش عاش وكذا. نحاولوا نقربوا انه نخليو les sujets le plus نقولوا plus ou moins forts ولا عندهم personnalité ماهيش endommagée وماهيش ما عندهمش معناتها مشاكل، هذوك من الناس اللي نجموا plus ou moins ما ننقذوهمش، ننقذوا اللي هما متاثرين برشا. حكينا عن préparation mentale، تاكد يعني لما نحيطوا به معناتها شوية بال suivi psychologique وباش نخدموا له يعني باش نعملوا له coaching mental، يحس هو انه عبد normal. في الحقيقة حاجة باهيه ما هي خايبه، لكن صحيح باش ما نتعداوش les étapes لازمنا بالحق نعملوا يعني suivi كبيرة برشا و détaillé و précis. اللاعب كما قلت انت راهو عبد وهو ما عندوش anticipation اللي باش يجرى من بعد، لكن انا باش نلقى لك الحلول ان شاء الله في دور اللاعب من بعد ال confinement. دور اللاعب من بعد ال confinement لازم نحطوه في statut نتاع اللاعبين اللي عملوا un bon exemple malgré الظروف هذه، واصلوا تدريباتهم وكذا. ان شاء الله لما تتعدى الامور لاباس يخرجوا هما ابطال. بالنسبة لي انا، بالنسبة لاولاد ال domaine نتاع ال sport، بالنسبة رانا عملنا دور، حتى ماناش وزارة الصحه، لكن عملنا دور كبير ياسر. خرجت الفيديوهات، شافوا الحلول في ال psychologie de sport. ولهنا راهو فما برشا عناصر تتفاعل لازمها باش تهز اللاعبين هذوك. le fait عطاو les dons، ils font les bons exemples. عندنا برشا جوارات عطاو les dons، يتبعوا في الوضعيه. الصغار زاد اللي يتفرجوا فيهم راهو عندهم la valeur، وقت اللي يشوفوا يقولوا ها ولاد ال domaine، ها والكوارجيه ايش عملوا. راهو c'est très important. En plus ان شاء الله زاد من بعد نحن نتصور يعني في كل الدول بعد الوضعية دي ان شاء الله تتعدل، نحن يعني on valorise دور اللاعبين حتى في مواصلتهم للمهنه وحبهم للمهنه. D'accord، ان شاء الله كنت جاوبتكم على الاسئلة نتاعكم. يعطيك الصحه، ميرسي، يعطيك الصحه. ان شاء الله نبارتاجي يعني les données اللي حاجتكم بها، نتواصلوا ان شاء الله على ال groupe. علولو، juste نقفلوا مع اخونا محمد العياشي، عنده سؤال وسالني من قبل. OK، بالنسبة لي انا كلمة بركه، غدوه ان شاء الله عندنا سي سليم الابرق باش يحكي على كيفاش يخدم معنا اسبوع تدريبي في نادي الاهلي، كيفاش يخدموا في نادي الاهلي بالضبط. OK، الاهلي السعودي، اهلي جده. ها باش نكمل لك مع محمد، سي محمد العياشي باش يكمل معك انت، فهمتني؟ والموضوع راهو هو عبارة عن حرب سلميه، يعني خاطر الحرب فيها موتة اكثر وفيها ما فيهاش امان، فهمتني؟ واول مرة c'est une première، معناها اول مرة الناس الكل تكتشف فيه الموضوع هذا. ثم اللي ما عديتهم ان شاء الله غالب، ان شاء الله مرة اخرى. سي محمد تفضل. سيدي، السلام عليكم. تفضل. سي علاء، يعطيك الصحة خويا، بارك الله فيك على المداخلة نتاعك. حبيت بالنسبة لل confinement، بالنسبة ليا نجمو نعملو نحبو، mais niveau نتاع ال joueur. Professionnalisme نتاعو هو qui va faire la différence. تنجم تعمل كيما تحب ومن بعد هو est-ce qu'il suit, suit pas ما تنجمش. حبيت نسألك، حكيت لنا على ال questionnaire علاء، تنجمش تبعث لنا ولا تنجمش مرة أخرى ترجع تنجمش تحكي لنا على ال questionnaire؟ Est-ce que ال questionnaire نجمو نعملوهم individuel ولا collectif والا par bloc، les défenseurs، les attaquants، les milieux، les gardiens، est-ce que موجودين ولا؟ وحاجة أخرى، est-ce que فماش des questionnaires في أول ال saison؟ خاطر أنت حكيت قلت نعملوهم في أول ال saison، فماش des questionnaires test d'évaluation في أول ال saison، في شطر ال saison ولا في آخر ال saison؟ وآخر نقطة، est-ce que le travail نتاع ال préparateur mental ولا les questionnaires يتبدلوش مع ال changement نتاع ال projet de jeu؟ مثال ناخذ l'exemple تاع 2016 تاع ليستر في l'Angleterre، اول ما بدو le maintien، اربع ماتشات ستة ماتشات طمعوا في اليوفا، في الاخر معناها في ستة ماتشات الاخرين championnat. Est-ce que les tests d'évaluation والا le suivi نتاع ال préparateur mental il va suivre l'objectif sportif كي يتبدل نتاع les clubs؟ مرحبا بك. بالنسبة لل questionnaire إن شاء الله تواتي الفرصة وفي ال intervention الجاية نشوفوا يعني بعض الأمثلة نتاع ال questionnaire اللي نخدموا بهم. Vous savez bien، يعني les questionnaires هذوما هما كل حاجة، يعني كل questionnaire باش يقيس لك un paramètre معين، d'accord؟ واحد الاخر يحكي لك على concentration، الاخر على l'estime de soi، الاخر على يعني كل questionnaire، يعني كل بارامتر عليه quelques questions. بالنسبة للاعبين، اللاعب راهو صحيح c'est un atout، نحاولوا ديما les données اللي نعملها، يعني ال récolte تاع les données نتاعي انا، les scores نتاع les questions، c'est ça؟ les scores وكل شيء هذوما يستعملهم المعد البدني والا ال coach، يعني باش يحضر بهم الماتشوات، ويعني باش نعملوا fiche profil psychologique نتاع اللاعب اللي هو حسب الاستراتيجية نتاعو ولا حسب الماتش اللي حضر فيه ينجم يعول عليه، ولا comme si des analyses يعني اللي يعتمدهم في les paramètres physiologiques. يعني قلت لي انت تنجم تسالهم كل compartiment، يعني département واحد، يعني défensif، milieu، attaquant، موجودين ولا؟ l'idée est-ce que هما موجودين les questionnaires؟ معناها في بالي فما les questionnaires individuels حسب les paramètres، mais est-ce que حسب ال bloc défensif، un entraîneur شاف مشكل في ال défense نتاعو، ما فماش entente بين الجوارات واللي obligé باش يلعب ثلاثة جوارات، est-ce que ما فماش؟ Le travail, ça revient de préparateur mental ici. Par exemple, أول ما جيت لهنا نلقاكم تحكيو على situation de match نتاع des défenseurs وغلطة شكون وكل شيء. نخدموا لهنا par des remarques و des consignes نتاع نخدموا ندخلوا في les exercices، يعني tout ce qui est cohésion de groupe، يعني le degré يعني كيفاش نقولوا d'intégration sociale نتاع كل لاعب. يعني فما حاجات يعني نتبعوها في l'entraînement، يعني نحسنوها في ال compétition، نعملوا une fiche analytique فيها suivi نتاع les comportements، suivi نتاع la communication positive، كيفاش نخدموا en groupe. يعني هذه نتبعوها sur terrain، ماهيش seulement ب les paramètres يعني قياس وكذا، فهمتني؟ يعني نجموا نتبعوا في ال terrain، نعملوا remarques، نحسنوا ال communication بين الجوارات، نعملوا sorte نتاع amélioration d'intelligence émotionnelle، ولا كما قلت انت هذوك يعني الحاجات اللي يعني individualisées باش تحسن سرعة ال réaction وكذا، هذوكم يتخدموا suivi يعني pendant les séances d'entraînement. بالنسبة les questionnaires اللي طرحوا في اول العام راهم des questionnaires. نتاع يعني تنجم تقول socio-professionnel. D'une manière générale, en allant vers le spécifique selon يعني les sujets اللي انت تحب. فما des sujets يعني اللي تراهم normal ما عندهمش حتى اشكال، خاصة تبدا بالمشاكل نتاع les sujets اللي هما ما همش حاضرين بالكدا بالكدا باش تحضر الماتش. OK، يعطيك الصحة سي علاء وبارك الله فيك، وان شاء الله نبقوا بالتواصل ان شاء الله خويا، خاطر فما des projets باهيين par rapport à le travail virtuel، parce que عندي خدمة على ال travail virtuel et d'exercice big data، نجموا نتواصلوا فيما برشا حاجات. يعطيكم الصحة الولاد الكل، حاتم يعطيك الصحة، منجي يعطيكم الصحة. يبعث لنا الفيديو نتاع البايرن، يبعث لنا الفيديو نتاع البايرن في ال groupe. كمل سي محمد. وال questionnaire، عندي سؤال ليك وسي لسعد كان موجود. فما خاطر انت علاء حكيت على joueur trouble psychologique ولا des troubles psychologiques في l'équipe، يبدا joueur ماهوش sociable بطريقة اخرى. Est-ce que ك entraîneur يبدا عندك joueur عنده trouble في ال groupe، mais c'est un élément clé في ال système de jeu، كيما اللي صارت 96 98 إريك كانتونا، إيمي جاكي جابوا على برا، معناها وقتها كان إريك كانتونا. Est-ce que le mieux هو انك تستحفظ عليه joueur وتحاول t'intégrer ولا tu l'adaptes ال système de jeu تاعك وبس ما تضحي به؟ C'est ça la question. فهمتك. انا في selon la stratégie تاع المدرب، يعني هو كل مدرب وعنده خصاله، ينجم مدرب يصبر عليه ويصلحه، كيما فما مدربين يمنوا بالاخلاق وذوي شخصية كبيرة برشا وعاليه، انهم يتخلاو، مش يتخلاو parenthèse، يعني ما يحطوهوش في en premier choix، يعني في استراتيجيتهم. حاجة اخرى يعني نحب نبين يعني في les situations هذوما مع كل انسان، يعني كل عبد راهو عنده طريقه وحل، كما les anomalies عافانا وعافاكم الله، بشوي بشوي يبحثوا الناس باش يلقاو لهم الاشكاليات، يعني les solutions. صحيح راهو تنجم تكسر، يعني فما شكون يكسر راسه ويلقى الحلول فيسع وينفستيه ال joueur هذاك و ça diffère، ينجم entraîneur ينفستيه كيما ينجم entraîneur ما ينفستيهوش. يعني فما gestion conflit، فما حاجات لازمك تعرفها، des données très معناتها précises وتتبعهم انت باش تعرف اللاعب هذاك يعني شنو هي الحل اللي يتماشى معاه. ينجم اللاعب يقدم rendement وقلت انت perturbant في ال groupe، يعني d'une manière générale ما نعرفش المشكل نتاعو شنو بالضبط، لكن كل حاجة وعندها دواها وكل حاجة عندها حلها، فهمتني؟ الاقرب انك تحافظ عليه وتصلح، بما انه فما علم يهتم tout ce qui est trouble psychologique وكذا. OK، الله يخليك على خويا، بارك الله فيك، ولاد الكل يعطيكم الصحة وان شاء الله ترجع معنا مرة اخرى ان شاء الله على خويا، نتعاونوا كل مع بعضنا خويا ان شاء الله. باش ما ننساش يعطيه الصحة غسان عاوني على الفيديوهات. غسان حبيت نشكر غسان يعطيكم ليه، عايشك يا غسان. ان شاء الله زاد نشكر الحاضرين الكل، وشرف اني قدمت المحاضرة الصغيرة هذه، وان شاء الله المرة الجاية نتواصلوا في مناسبة احسن ان شاء الله، وربي يسهل في اللي جاي. و merci beaucoup tout le staff والمسؤولين على les réunions هذوما، يعيشكم، وان شاء الله مازلت نتبع معاكم ونستفاد معاكم، وربي يخليكم الكل. يعطيك الصحة. صباح الخير. يعطيك الصحة. يلا الولاد تصبحوا على خير، يلا غدوة إن شاء الله. إن شاء الله.